Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jami'an. J'espère que vous allez bien. Donc aujourd'hui, je vais vous présenter le cours YouTube Arion X et formation de l'image radiologique. هنبداو directement. واش حاب يمشي؟ واي bon يمشي. هذا c'est un plan historique, c'est pas la peine. هذا حنوليو ليهم بعدا. عندنا directement rappel sur l'atome. Donc l'atome c'est l'élément constitutionnel. Constitutionnel. Bon, c'est l'élément élémentaire تاع la matière. حتكون constitué d'un noyau. هاد le noyau حتكون le diamètre تاعو 10 000 fois plus petit que le diamètre تاع l'atome كامل. Mais هكاك وحيكون va constituer l'essentiel de la masse de l'atome. Le noyau est entouré par des orbites. Les orbites ont des électrons. On les K, K, L, on بعد M, bon, TM, on بعد N, وهي رايحة ما نعرفش الأسماء الأخرين. le noyau, l'atome qui نشوفوها en gros, هتكون essentiellement constitué de vide. Parce que la surface, l'orbite الأخرى حتى le noyau, المساحة complète هتكون essentiellement constituée des vides اللي جايين بين les orbites. Parce que les orbites en général ما كاش منهم شغل c'est pas quelque chose اللي حنتوشيوها ولا هيكون برك alignement تاع les électrons. تما la matière هتكون essentiellement constituée de vide. عندنا l'électron هذا اللي راه في l'orbite, le noyau حيأثر عليه, حيتجبدو بune énergie اللي يسموها W, énergie de liaison. هاد l'énergie حنديرو لها un signe de moins, هنا قبلها باش يقولوا signe de moins, المهم إشارة سالب قبلها هنايا باش نرمزو بلي c'est une force de traction. هي في الصح d'attraction anyway. هي في الصح ما كاش une force négative. هاد الالكترون كي نحبوا نخرجوه من الاوربيت تاعو واش نديرولو نجي نمدولو اون انرجي دبليو اللي حتكون ايغال لهاد الانرجي اللي راهو يتجبدوا بها لو نوايو. هاد الانرجي دبليو وقستها why now why let me fix this يا والله هكذا. هاد الانرجي حتكون sous la dépendance de Z. Z c'est le nombre atomique تاع l'atome. كل ما كبر زاد كل ما كبرت هاد الانرجي. ثاني حتكون كيفاش نقولوا en relation مع l'orbite. كل ما بعدنا في l'orbite على le noyau كل ما نقصت هاد الانرجي. باسكو لوجيكمون كل ما كان الالكترون بعيد عن النوايو التأثير تاع النوايو عليه حينقص. هنا في الكور مدونا ان اكزومبل. عندنا WK تما l'énergie de liaison في l'orbite K تاع l'hydrogène حتكون 13,6 كيلو إلكترون فولت. par contre في التنغستان حتكون 74,4 كيلو إلكترون فولت. تما الهيدروجين عبالنا بلي زاد تاعو واحد وتنغستان جو بونس 74 هكاك. نشوفوا بلي كاين une grande différence بين les deux forces. bon normalement هذا ما كان pour cette slide. donc عندنا حنا في اسمه في لو تيوب اريون اكس ولا تيوب دو كوليد اللي هضرنا عليه من قبل. بون ما هضرناش عليه فتناه. عندنا في لو تيوب اريون اكس واش نديرو؟ عندنا اون امبول. ما ديتش كاش هادي. اي والله. دونك عندنا اون امبول en verre. هاد l'ampoule va dedans ما فيها والو, va être vidée de l'air باش نيفيتيو l'interaction تاع les électrons مع les particules de l'air. particules d'air. واش حنديرو داخل هاد l'ampoule؟ عندنا un filament de tungstène. هاد الفيلامون سبيرالي دو تنغستان حال نربطوه لان كورون. نديرولو ان كورون dans le but de chauffer ce filament. تما هذيك الانرجي اللي كنا نقولوا عليها من قبل اللي لازم ندوها لي زيليكترون باش يخرجوا حنديروها بان كورون الكتريك باش يشوف لنا هاد لو فيلامون دو تنغستان. و هاد لو فيلامون دو تنغستان حنربطوه بدارة واحده اخرى, اون بلاك.
هاد لا بلاك ما قالوش هنا ما قالوش هنا لا ناتور تاع هاد لا بلاك. دونك عندنا اون بلاك ميتاليك هنايا حنربطوها بدارة مع هاد الفيلامون دو تنغستان اللي رانا هو وحده نشوفيو فيه. دونك حنكرييو اون ديفيرونس دو بوتونسييل. دونك حيكون عندنا واسمو الفيلامون دو تنغستان حيكون مربوط بالبول نيجاتيف، تما حيكون هو لا كاثود واللي هو كنا نسموه القطب السالب، و لا بلاك هذه حتكون مربوطه البوتنسيال بوزيتيف اللي حتكون نسموها انود. تما بين هاد لا كاثود وهاد لانود حيكون عندنا اون ديفيرونس دو بوتنسيال. دونك هنا حيكون عندنا ان بوتنسيال بوزيتيف، هنا حيكون عندنا ان بوتنسيال نيجاتيف، حيصرى بيناتهم ان كورون. هنا هاد لو كورون سي كوا لو بوت ديالو؟ قلنا من قبل بلي لا ماتيير كي نشوفيوها لو ميتال كي نشوفيوها حيخرج هادوك لي زيليكترون vont être éjectés et vont former un noyau هكا qui va entourer هاد le filament de tungstène. ومن بعد هاد لي نوايو حبينا حنا نكسريو نبوجيوهم، يعني نحركوهم بلاصتهم. واش درنا اون ديفيرونس دو بوتنسيال، تما كريينا ان كورون الكتريك. هاد لو كورون الكتريك بين هاد لانود اللي هي لا بلاك وهاد لا كاثود اللي هي هذاك الفيلامون، هاداك لو كورون حيجي من الموان للبلوس، حيجبد لي زيليكترون معاه. دونك حيمشي لي زيليكترون كي نموديفيو لانتنسيتي تاع هاد لو كورون ou le courant chauffant le filament, mais qu'il نقصوا l'intensité de le courant qui va chauffer notre filament, حينقصوا les électrons éjectés. Logiquement, نقصنا l'énergie اللي نمدوها التنغستان، حينقصوا les électrons éjectés par lui. Ou en modifiant la DDP معناتها différence de potentiel. تما حنموديفيو l'intensité du courant. La DDP, on modifie l'intensité du courant passant entre l'anode et la cathode. تما qui modifie l'intensité تاع courant qui va chauffer le filament de tungstène حنقصوا le nombre des électrons. Ou qui modifie la différence de potentiel بين les deux points بين la cathode ou l'anode حنقصوا la vitesse تاع les électrons. تما حنأثروا على l'intensité تاع le courant qui va passer بين هادو les deux. J'espère que c'est clair. Donc, dans un tube à rayon X type Coolidge, les électrons sont accélérés par une forte différence de potentiel de plusieurs milliers de volts. تما بين هاد لا كاثود وهاد لانود حيكون عندنا différence بزاف كبيرة تلحق حتى des milliers de volts. Ils suivent les lignes de force du champ électrique. تما من négatif le positif حيتحركوا هاد les électrons. عندنا une DDP اللي هي différence de potentiel de 120 kV. Ils ont une énergie de 120 kV ou à une DDP de 100 kV, la vitesse des électrons est de 180 000 km par seconde. عندي مشكل مع الأرقام أنا نعرفش نقراهم. Donc j'espère que c'est tout, j'espère que c'est clair. Donc, هنكملو دوكا مع l'interaction des électrons avec la matière. Double interaction avec les électrons périphériques de l'atome اللي حيمدلنا un rayonnement de fluorescence. كيفاش حنفهمو هاد لو بوين؟ دونك مع الاول حنبداو لي برياكي. تما معلومات مسبقه، عندنا l'atome اللي قلنا عليها من قبيل، لي زوربيت اللي دايرين بها. بون سي موش مي معليش pour faire vite. دونك عندنا هكذا دي زوربيت. لي زيليكترون حيكونوا مرتبين في لي زوربيت. هاد لي زوربيت لازم يتعمروا وحده من اختها، تما بالوردر. تما القريبه للنوايو الكا الاولى هي اللي تعمر الاولى، ومن بعد ال ومن بعد الام، ما باش نكتب هذا من ان، ومن بعد الام ومن بعد الان. تما ما تقدرش وحده قبل قريبه للنوايو كتر تكون فارغه، سينو لوطخ اتوم حتكون انستابل. حيكونوا عندنا لي زوربيت قلنا من قبل باللي حتكون عندهم اون انرجي دو ليازون كاركتيرستيك. تما كل اوربيت حيكون فيها لينرجي دو ليازون تاعها حتكون بلو كاركتيرستيك. نقدروا
نقدروا نشوفوا هذا في هذا لو شيما. دونك عندنا لي نيفو انرجيتيك من واحد حتى هذه من الاقرب للنوايو حتى اللي بعيد عليه. دونك انا نطلعوا في الانرجي، قلنا بلي كل ما بعدنا على لو نوايو كل ما الانرجي تاع لاتراكسيون تنقص. بصح كي راهم بالسالب، قلنا باسكو سي اون انرجي دو تراكسيون درناهم بالسالب، زدنا لهم هذه لانسيني موا من قبلهم، تما حيولوا العكس. هي صح راهي تنقص الانرجي بلا فالور ابسولوت تما بالقيمه المطلقه، بصح بس بالموا راهي شغل تزيد، باسكو 0.54 راهي كبيره على موان 0.54 كبيره على موان 13.6. تما كل ما طلعنا في الاوربيت كل ما الانرجي تاع هذيك الاوربيت رايحه تزيد. هادي علاش قلنا هاد لي بري لي زانفورماسيون اللي لازم يكونوا عندنا، باسكو علاش قلنا عندنا هنايا لي زيليكترون جبناهم بالتنكستان شوفي، من بعد اكسيليناهم بالكورون حيجوا يخبطوا في هاد لا نوت. تما كي يخبطوا في هاد لا بلاك ils vont interagir avec les atomes تاع هذيك لا بلاك، تما حينتراجيو autrement dit مع لي زيليكترون تاع لي اتوم تاع هاد لا بلاك. كيفاش حينتراجيو؟ مع لي زيليكترون بيريفيريك، تما ماشي لي بيرينوكليير، لي بلو بيريفيريك تما من الالو روح. واش حيديروا؟ تما مثلا الا جا هذاك الالكترون او جا ابري يخبط في ان الكترون ماشي لو بلو بيريفيريك، تما ان الكترون شويه بروفون ماشي تاع لا كوش الاخرى، لي كوش اللي جايين شويه لداخل. واش يصرى؟ هذاك الالكترون اللي جا اكسيليري حتكون عنده اون انرجي سينيتيك تما طاقه حركيه، كي يخبط في هذا الالكترون اللي راه في الاوربيت حينقلوا هذيك الطاقه، تما الالكترون يفا ابسوربي هذيك الانرجي. كي ابسوربيها رايح يصرالو اون انجيكسيون، تما رايح يخرج من الاوربيت تاعو. اون فوا يخرج من الاوربيت تاعو لاتوم تاعنا تولي انستابل، باسكو عندنا ان اوربيت اون اوربيت ديما نقولها اون اوربيت اللي تكون ماشي لا بلو بيريفيريك راهي فيها اون كاز فيد، وهما لي زوربيت لازم يتعمروا وحده مره وحده تما باغ اوردر. كي يروح لنا هاد الالكترون دونك نفاسيوه منا مثلا، واش حيصرى؟ ان نوتر الكترون حيجي يحبط يجي هنايا باش يعمر هذيك لا كاز فيد اللي خلاها الالكترون اللي خرج. ومن بعد اون فوا يعمر، قلنا من قبيل باللي لي زانرجي رايحين يطلعوا تم رايحين يكبروا. تما ان الكترون باغ اكزومبل هكذا، ان الكترون باغ اكزومبل اللي كان في هذا لو نيفو انرجيتيك حبط، ولا في هذا لو نيفو انرجيتيك راهو عنده ولا في بلاصه الانرجي تاعها ناقصه اكثر، تما حيولي عنده ان اكسي دينيرجي باسكو موان 3 اي بلو غران كو موان 13، تما حيجيكتي مثلا اون انرجي دو 10 الكترون فولت. هاد الانرجي كاع راهي زياده عند هاد الالكترون، واش يدير؟ يخرجها سو فورم دو فوتون تما حيخرجها سو فورم دو دوند الكترومagnétique. هذيك لوند الكترومagnétique حتكون انرجيتيك تما عندها بزاف الانرجي، وحتكون ان رايون اكس. هذا هو لو كونسيبت اللي نحوسو عليه. تما قلنا بلي هاد الالكترون اللي حبط من هاد لو نيفو انرجيتيك لهاد لو نيفو انرجيتيك حيكون عنده ان اكسي دينيرجي، هذاك ليكسي انرجي حيخرجوا لنا سو فورم دو رايون اكس، او بيان ça dépend le niveau تاعو. تما الا كان فريمون انرجيتيك، باسكو قلنا في الديبي تاع الكور بلي لي رايون اكس سون دي زوند فريمون انرجيتيك، حي مدنا ان رايون اكس. الا كان ان رايون هبط من ان نيفو اللي ما يلحقوش باش يمدنا ان رايون اكس، يمدنا ان اوتر تيب دو رايونمون، مي حيخرج لنا مي ان توكا دون تو لي كا حيمدنا ان رايونمون. هذه في لو كا الاول. دوكا la possibilité deuxième، donc نعاود نمسح هادو. donc la possibilité deuxième c'est que يجي l'électron، هذاك l'électron accéléré تاع مقبل يجي، ومن بعد كيف يخبط في ان الكترون، بصح ما يخبطش في الالكترون اللي جاي شويه لداخل، يخبط في الالكترون لو بلو بيريفيريك من اللور في لوربيت لا بلو بيريفيريك. تما هاد الالكترون va absorber هذيك الانرجي، رايح يتيجيكتا،
ومن بعد كي يتيجيكتا هاد لا لوربيت ما تعاودش تعمر بلي زيليكترون باسكو هي لا بلو بيريفيريك لاتوم تقدر تبيردي فيها لي زيليكترون نورمال تما اي بي ان او خرج هذاك الالكترون بصح هاد لينيرجي تاع هاد الالكترون اكسيليري حتكون كبيره تما تيجيكتيه ويزيد يفضل له لينيرجي وحده اخرى كي تفضل له هذيك الانرجي هيمد لنا كيف كيف ان فوتون بصح هاد لو فوتون اون جينيرال رايحين يكونوا دي فوتون موان انرجيتيك تما ما عندهمش بزاف لينيرجي تما ما يقدروش يكونوا دي ريون اكس هيكونوا دي ريون مثلا انفراروج باسكو في لو سبيكتر غلط هذا دونك لو سبيكتر تاع les ondes électromagnétiques le spectre c'est quoi c'est bien الترتيب تاع les ondes électromagnétiques selon leur longueur d'onde هضرنا من قبل على هذيك لا لوا تاع la longueur d'onde qui égale on a l'énergie تاع le photon qui va être égale à K اللي هي constante de Planck fait la célérité على la longueur d'onde تما selon la longueur d'onde نقدروا نعرفوا l'énergie تاع هذاك le photon associé à l'onde électromagnétique تما واش درنا حنايا باش خدمنا هاد لو سبيكتر سي كو رتبنا لي زوند على حساب leur longueur d'onde تما على حساب leur énergie بون هنا راهم دايرين لا فريكونس و لي longueur d'onde تما كي رتبناهم على حساب هادو حيمدوا لنا لي تيب تاع لي ريونمون دونك هاوليك الريونمون اكس حيكون لا لونغور طون تاعو بين 10 بويسونس موان 8 و 10 بويسونس موان 30 تما حيكون لا لونغور دونت تاعو بزاف صغيره مي كي لا لونغور طون تاعو بزاف صغيره لوندا جايه في اسمو في المقام تما الانرجي تاعو حتكون بزاف كبيره باغ كونطخ مثلا اوزون دو انفراروج مثلا هم لي لونغور دون تاعهم كبار على تاع لي ريون اكس تما الانرجي تاعهم حتكون موندر لي زوند انفراروج حيمدوا لنا لا شالور لا شالور معناتها اون اوند انفراروج على بها في لا برودكسيون تاع لي ريون اكس ماشي بزاف افيكاس باسكو لي زيليكترون هادوك اللي حيخبطوا في لا بلاك ماشي كاع حيقيسوا لنا لي زيليكترون بروفون لا بلوبار منهم حيقيسوا دي زيليكترون بلو بيريفيريك تما كيقيسوا دي زيليكترون بلو بيريفيريك ماحش يمدونا دي ريون اكس ils vont produire des rayons infrarouge مثلا يمدونا دو لا شالور على بها عندنا بزاف بيرت عندنا اون بيرت انرجيتيك تما هاد لو تيوب ريون اكس ني با تري افيكاس ماشي كاع الانرجي يمدوها له يخدم لنا بها دي ريون اكس j'espère que تكونوا فهمتوني دونك حندير ان ريكابيتولاتيف باش ما نبحركمش بزاف دونك عندنا الالكترون اكسيليري نحب المساحه دونك عندنا ان الكترون اكسيليري رايح يجي من هاد سويتو كورون رايح يجي يخبط في هاد لابلاك يخبط في هاد لابلاك حينتراجي مع لاتوم كي ينتراجي مع لاتوم حيقيس في لي زيليكترون دونك الا قاس لي ان الكترون بروفون هاد الالكترون بروفون رايح يتيجيكتا ومن بعد يجي رومبلاسي ان الكترون بلو بيريفيريك كي رومبلاسي ان الكترون بلو بيريفيريك هذاك الالكترون كيحبط من ان نيفو بلو ان نيفو بلو با فا ايجيكتي حتكون عنده ان اكسي دينيرجي هذاك الاكسي دينيرجي حيخرجوا لنا سو فورم دو فوتون ou bien sous forme d'onde قلنا من قبل بلي فوتون اوند سي le même concept donc sont associés دونك هذاك لو فوتون حيكون اون جينيرال انرجيتيك يمد لي ان ريون اكس هذا اللي يسموه ريونمون دو فلووريسانس ومن بعد كي يكون عندي لو فوتون الالكترون اللي جاي يجري حيقيس في ان الكترون بلو بيريفيريك كاع تما اللي جاي في لوربيت الاخرى لاتوم كي يتنحى لها الكترون من لوربيت الاخرى ما با بيتر سا ستابيليتي ما تعوضوش تما هذاك الالكترون حيابسوربي لانرجي سينيتيك حيتيجيكتا من لوربيت تاعو بعد كي يتيجيكتا من لوربيت تاعو حيكون عنده اون سورشارج دينيرجي هذيك لا سورشارج دينيرجي حيخرجها كيف كيف سو فورم دان فوتون بصح هذاك لو فوتون ماحش يكون انرجيتيك بزاف تما ماحش يقدر يمد لي ان ريون اكس حيمد لي ان اوتر تيب دو ريون اللي هو مثلا انفراروج l'infrarouge c'est bien la chaleur تما على بها هاد لي تيوب اريون اكس ne sont pas très efficaces رايحين يمدوا لي دي ريون اكس وي مي يمدوا لي معاهم لا شالور هادي نورمالمون جيسبر كو ما تبحرتوش جيسبر كو فهمتوني دوكا حنجوزو
Juste. Donc, on a l'autre type d'interaction, les avec le champ électronique périnucléaire. C'est l'orbite K, le périnucléaire. Donc, on a qui dit un électron accéléré. Bon, style donc il dit un électron accéléré et il dit يطيح في هاد l'orbite, genre il dit interagir مع هاد l'orbite. واش يصرى l'énergie نتاع le noyau واش يديرلو رايحه تجبدو شغل رايحه تفرينيه او ليو باش يخبط في ان الكترون دخلو في l'orbite تاعها تما يكون جاي او جاي هكذا ابري elle va le dévier وتدخلو مع l'orbite تاعها تما هاد الالكترون باش يديفيا ويدخل مع l'orbite تاع تاع لو نوايو حيصرالو اون émission d'énergie parce que تكون عنده énergie cinétique هاد لو نوايو il a freiné تما نحالو هذيك l'énergie cinétique bon freiné il a freiné par sa force d'attraction تما l'attraction centripètre تما جاذبة تجذبو ليها ومن بعد كي يفرينيه تولي عنده كيف ان اكسي دينيرجي هذاك الاكسي دينيرجي يخرجوا سو فورم دو رايون لو رايون هذا يسموه ان رايونمون دو فريناج واللي رايح يمدنا ان رايون اكس باسكو هذا الرايون الرايونمون حيكون تري انرجيتيك باغ كونطخ هذا لو رايونمون دو فريناج عنده اون فريكونس دانسيدونس بزاف ناقصه باسكو عندنا la proportion c'est que un rayonnement de freinage pour 100 à 1000 rayonnements de fluorescence. Le rayonnement de fluorescence c'est qu'on a نحكوا مقبل. تما le rayonnement de freinage يكون بزاف rare. على بها les interactions électron-matière produisent plus de la chaleur que du rayon X. Parce qu'avec le rayonnement de fluorescence, on a la production TAO, en général, il va produire de la chaleur que les rayons X. Ou le rayonnement de freinage, des rayons X, il est très rare par rapport à l'autre. En général, le tube à rayon X n'est pas très efficace. Il y a de l'énergie. Donc, en gros, normalement c'est bon, j'espère que c'est clair. Donc, un site un détail, il y a le spectre en ray et le spectre continu. Donc, il faut que nous fassions les deux. On a le spectre, c'est les rayonnements suite aux longueurs d'onde. C'est moi aussi ça. Donc, في هذا لو ريونمون دو فلوريسونس عندنا ان سبيكتر اون ري واش معناتها تما هذاك الالكترون كي يخبط لي ان الكترون قلنا بلي il va émettre un photon كي il va émettre un photon حيمد لي une seule longueur d'onde تما يمد لي un seul photon une seule longueur d'onde un seul photon تما un spectre de ray spectre de ray تما spectre اللي فيه كيفاش يقولوا spectre de ray جاي attendez نحي هذه جاي هكذا دونك هاوليك هذاك لو سبيكتر هنا نكتبوا لي لونغور دوند عندنا ان سبيكتر دو ري سي بيان فيه دي ري هكذا وحده قيمه وحده تاع لا لونغور دوند قيمه اكس مثلا هذا ان سبيكتر دو ري فيه قيمه مثلا يفا امتر اكس واي تسمى ماشي كونتينيو متقطع ديسكونتينيو سموه لو سبيكتر دو ري علاش باسكو هاد الالكترون il va émettre هاد الالكترون اللي كان بيريفيريك تسمى مازالنا في لو ريونمون دو فلوريسونس دوكا هاد الالكترون كي كان بيريفيريك كي تيجيكتا مدنا ان سول فوتون un seul rayonnement تسمى une seule longueur d'onde par contre في le rayonnement de freinage هاد le rayonnement de freinage واش يصرى دونك لو نواي هذاك الالكترون راهو جاي النوايو يبدا يفريني فيه بالعقل تما يبدا ينقص له في لا فيتاس تاعو بالعقل حتى يدخلوا معاه يدخلوا في لو شامب بيرينوكليير تاعو تما الريونمون هذاك يبدا يفقد في الطاقه بالعقل الاولى ابري دوزيام ابري تروازيام ابري كاتريام تما يبدا يمدلي بلوزيور لونغور دوند associées تما في لا فان حيمدلي ان سبيكتر كونتينيو تما يمدلي بلوزيور لونغور دوند متدرجين حتى تخلص له الانرجي تما بلوز انرجيتيك ويبدا يحبط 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 حتى تخلص له الانرجي ويدخل في l'orbite على بها le rayonnement de freinage va donner un spectre continu ou le rayonnement de fluorescence حيمدلي un spectre de ray
دوكا كملنا مع لا برودكسيون تاع لي ريون اكس، شفنا كيفاش نخدموا لي ريون اكس. دوكا نشوفوا لي كاركتيرستيك تاع هاد لو رayonnement. دونك نبداو بالسبectre دو rayonnement. قلنا لو rayonnement x obtenu a la particularité d'être polychromatique. Polychromatique تما composé de plusieurs raies، تما fait plusieurs longueurs d'onde. معناتها c'est un rayonnement polyénergétique. Donc on a mobile les longueurs d'onde نترجموها en énergie، c'est-à-dire formée d'énergie, donc de longueurs d'onde différentes. Le spectre obtenu est compliqué et complexe, formé par la superposition de deux spectres, un continu prédominant et l'autre discontinu. هذه باينة. قلنا من قبل باللي عندنا le tube à rayon X حيمدلنا deux types de rayonnement داخلو. حيمدلنا هذاك le rayonnement de fluorescence ou حيمدلنا le rayonnement de freinage. Le rayonnement de fluorescence هذاك اللي حيمدلنا un spectre en raie. Avec le spectre en raie اللي حيكونوا فيه plusieurs différentes longueurs d'onde، زعما des longueurs d'onde اللي حيطيحوا مثلا في des rayons X اللي يجوني هذوك les électrons اللي جايين profond، ou des électrons des raies حيطيحوا لي مثلا في l'infrarouge، تسمى حيمدوا لي de la chaleur واللي حيكونوا plus dominants infrarouge. Ou le deuxième, c'est bien un spectre continu. حيكونوا فيه un spectre يبدأ من les rayons X مثلا ويخلص par exemple في l'ultraviolet. نبدلها هنا ultraviolet. تما حيمد لي plusieurs longueurs d'onde بزاف مختلفين. نبدل في الالوان دونك هكذا كونتينيو. تما مثلا هذا حيكون rayon X، هذا حيكون ultraviolet. ومن بعد لا superposition تاع هاد لي دو يمدوا لي لو سبيكتر كومبلي اللي حيكون complexe qui va caractériser les rayonnements produits par le tube à rayon X. Donc avec هذه قلناها continu correspond au rayonnement de freinage, discontinu au rayonnement de fluorescence. Donc avec une cible en tungstène, seul l'arrêt de 69 kV est utilisé. Arrachement des électrons de la couche K entraîne l'émission de photons énergétiques de fluorescence. Donc في le cas تاعنا حنا نقدروا نخدموا بالتنغستان. تنغستان لاغي اللي تكون الوحيده اللي حطيح لي في لو دومين تاع لي ريون اكس اللي حتمد لي ريون اكس اللي هي لاغي اللي فيها اللي تكون كوريسبون ا 69 كيلو الكترون فولت. هاد لاغي va être émis par l'éjection تاع le photon اللي جاي في l'orbite K. تما هي الوحيده اللي كيصرى لها ايجيكسيون. لي الكترون اللي جايين في لي اوربيت كا هما لي سول اللي كيصرى لهم ايجيكسيون يمدوا لي اون غي فوتون لا لونغور دوند تاعو تكون 69 كيلو الكترون فولت. 69 تمد لي هذاك لو فوتون الانرجي تاعو 69 كيلو الكترون فولت. هي الوحيده اللي حتمد لي ان ريونمون اكس. تما لي الكترون ليجيكسيون دي الكترون اللي جايين في لوربيت كا في التنغستان برك. هذه في لو كا تاع التنغستان لو كا اللي نخدمو به حنايا. دوكا ندوزو لي باز تكنولوجيك. تما التكنولوجي اللي نخدمو بها اللي هو لو تيوب ريون اكس. لي كاركتيرستيك ديالو le tube est l'élément essentiel d'une chaîne radiogène, c'est-à-dire le maillon limitant. Le maillon تسمى الحلقة. les mailles هما الحلقات. لو مايون ليميتون تما ما يكونش عندنا تيوب راديوجين باينه بلي ماش نخدموا بلا ماش نقدروا نخدموا دي ريون اكس. Il est utilisé en radiologie conventionnelle, vasculaire, numérique et en tomodensitométrie. Il doit répondre à deux qualités indispensables mais contradictoires. Donc la première qualité, c'est bien une grande puissance pour réaliser des radiographies avec de temps de pause très courts.
afin de diminuer le flou de mouvement. Et grande finesse du foyer pour obtenir des images de grande résolution spatiale en diminuant le flou géométrique. واش معناتها؟ دونك عندنا لو تيوب تاعنا لازم نخدموه ونراعيو دو كاركتيرستيك. لازم يكون عنده اون غراند بويسانس، تما يخرج لي يخدم لي بزاف لي ريون اكس في فتره قصيره. باش هذاك الانسان لو مالاد كي نديرولو لا راديو ما يطولش، باسكو علاش المالاد يبوجي. دونك احنا ما نقدرش نشدو بزاف الكور تاعنا هكا حابس لفتره طويله. تما كل ما طولنا كل ما يولي عندنا ان فلو دو موفمون. هذا لو فلو دو موفمون ناتج على الموفمون تاع هذاك الباسيون، يتنفس منا يبوجي شويه. تما لازم حنا يكون عندنا اون غراند بويسانس باش تمتم يصرالنا يجوزولنا لي ريون اكس على الكور تاع المالاد ونقصوا لو طون دو بوز. و لازم تكون عندنا اون غراند فينيس. معناتها هاد لو تيوب راديوجين لازم لو فوايي تاعو تسمى البلاصه اللي يخرجوا منها لي ريون اكس، جونغ هو جاي باغ اكزومبل هاو لو تيوب، من بعد عنده هنا ان فوايي تما منا يخرجوا لي ريون اكس. لازم هاد لو فوايي يكون فان، شغل يكون ماشي بزاف كبير، تما باش ما يخرجليش ان ريون اكس مثلا خادم هكذا. نورمالمون زعما يخرج لي ان ريون اكس داير هكذا. بون باش ما يخرجليش زعما ريون اكس يكون هكذا كبير بزاف، شغل يكون بزاف ديفوز. لازم يخرج لي ان ريون اكس شويه فان رقيقه عليه زعما هكذا مثلا، باش يمد لي نقصوا شويه لو فلو جيومتريك. لو فلو جيومتريك نقدر نشرحه دوكا، مي نقدروا نشرحوه من بعد. لو فلو جيومتريك سي بيان عنده علاقه مع لاغرونديسمون. تما كي يكون عندي ان فلو ان ريون خادم هكذا، دونك عندي ان ريون خادم هكذا، لوبجي راه جاي هنا مثلا، لوبجي راه جاي هنا، ليماج تاعو كي حطيت فورما هنايا دوك هاد الغيون يجوز على هاد لوبجي اللي راه هنايا، يجوز عليه ويكمل. دونك كي يلحق لهذاك الريسبتور اللي حيصور لي هاد لوبجي، لوبجي حيلحق بزاف كبير، دونك حيدير له اغرونديسمون باسكو لو ريونمون راهو يجي يتباعد. كل ما راهو يكبر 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 كي يلحق لي لهاد لابلاك يكبره لي بزاف، تما يمد لي كيفاش يقولوا ديفورماسيون تاع هذاك لوبجي، يبدا ينقص له لا ريزولوشن تاعو باسكو ينقص لي ديتاي. كل ما تكبر الحاجه كل ما تنقص لها لي ديتاي تاعها. هذا تقدروا تسيوه مثلا بأون لامب. دونك لا لامب كي يكون لوبجي قريب منها، تما واسمو لا لوميير تاعها رايحه تكون بزاف ديفوز، رايح كي نشوف الظل تاعو حيكون الظل تاعو ماشي كاع باين مليح، راح يكون الظل تاعو كاع ديفورمي وما فيهش لي ديتاي. باغ كونطخ كي يكون عندنا مثلا اون لوميير جايه قباله، تما كي دير لها حاجه الظل ديالها يخرج ايدونتيك، شغل ما يكبرش ما يديفورماش. هذا يسموه لو فلو جيومتريك. تما علاش هادو لي دو كونتراديكتوار؟ باسكو باش يكون عندك اون غراند بويسانس لازم جونغ باش تخرج ان غران نومبر دو ريون اكس لازم لك ان فوايي غران. وباش يكون عندك اون ميو اون كيفاش يقولوا ريزولوشن، باش نقصوا باش نزيدوا لا ريزولوشن سباسيال لازم يكون عندنا ان فوايي فان. تما هاد لي دو كاركتيرستيك صعيبه باش نجيبوهم للزوج. واحد فيهم يسحق اون غران بويسونس تما ان غران فوايي باش يخرج لنا لو بلو غران نومبر دو ريون اكس، والدوزيام يسحق ان فوايي فان اللي هو يكون رقيق باش يمد لنا اون ميور ريزولوشن سباسيال. هذا ما كان en général. J'espère que c'est clair. Donc ندوزو les différents éléments du tube. donc tube de Coolidge اللي كنا نهضروا عليه من قبل. اولا نبداو بلا كاتود. لا كاتود سي هو قلنا بون بلي هو القطب السالب، وهو en même temps هذاك le filament de tungstène. On a deux électrodes, anode et cathode, sont placés au sein d'une ampoule où règne le vide. La cathode comprend un filament et une pièce de concentration. Donc هنعاود نرسمها. donc هنا واش حنبدل c'est que donc حندير هنا هذه اللي قلنا عليها la pièce de concentration. c'est quoi la pièce de concentration؟ donc عندنا هذاك le filament de tungstène راهو هنا وسط هاد لا بيس. دونك انا نشوفو فيه هكذا وحدو. هاد لو فيلامون كي il va émettre les électrons هادوك.
باش ما يروحولناش دو بارتو، باش ما يديسبرساوش، نديرو لهم شغل اون ليميتونط هكذا اللي هي هذه العفسه دو كونسونطراسيون، لا بيس دو كونسونطراسيون هذه، باش كي الالكترون يخبط فيها يعاود يولي شغل يخرج لنا هكا لو فلو دالكترون، يخرج لنا مسقم، ما يخرج لناش دو بارتو. كون نخلو هذا لو فيلامون تانكستان ليبر هكذاك، حيخرجوا لنا لي الكترون دو بارتو وحنضيعوهم كاع. دونك il faut focaliser pour focaliser هذاك لو faisceau d'électrons. ومن بعد حنربطوه، قلنا بدل اللون، حنربطوه دونك enroulement hélicoïdal d'un fil de 0,2 à 0,3 mm de section. Donc dans le TAO 0,2 à 0,3 mm. Il est parcouru par un courant de chauffage de forte intensité. Donc هاد الكورون اللي انا دايرينو هنا، انا رابطينو بدارة وحدو نشوفيوه به. هاد الكورون لانتونسيتي تاعو حتكون كبيرة باش يشوفيه لنا فاسيلمون ويخرجنا لو بلو غران نومبر d'électrons، حيكون حتى ل 2000 degrés Celsius. Au fond de la pièce de concentration sont placés les filaments de taille différente afin de focaliser le faisceau d'électrons et les porter à un potentiel négatif. Plus que potentiel est négatif, meilleure la focalisation. Donc, la plaque de focalisation, la pièce de focalisation, نديرولها un potentiel négatif. علاش؟ باش الالكترون يخبط فيها يعاود يولي يصرالو ان روجي، ما يلصقش فيها. بس كون كان عندها ان بوتونسيال بوزيتيف حتجبدهم هذوك لي زالكترون. دونك حنا نديرولها ان بوتونسيال نيجاتيف باش ما يلصقوش فيها وما ينتراجيوش مع لي زاتوم تاعها، باش ما يصرالناش خلوطه واحده اخرى. تما كل ما كان لا بلاك بلو نيجاتيف، كل ما تريجيتي لي زالكترون فاسيلمون، كل ما لا فوكاليزاسيون تاع هاد لو فيسو حتكون ميور. هذا مكان اي والله. دونك على فوكاليزاسيون هذه علاش نديروها؟ باش نخدموا ان فيسو جاي مسقم هكذا قباله، وباش هذيك لا نود، دونك لا نود اللي حتكون مقابله. بون ما كملتش رسمت هنايا، ممكن نرسم الدارة ابري هكذا. ندير هنا لا نود. دونك لا نود دوك نكملو نهضروا عليها. دونك علاش نفوكاليزيو هاد لو فيسو دالكترون؟ قلنا باش ما نضيعوش لي زالكترون اللي يفون سي ديسبيرسي بارتو، حنفوكاليزيوهم باش يقيسوا لنا اون بارتي ريسترينت في لا نود. تما كون جا عندي ما عندناش هاد الاخر لي زالكترون يروحوا دو بارتو، ابري كل واحد وين يخبط. دونك حنا لا حابين اون بارتي ريسترينت اللي حتتقاس بلا نود. هذه هي دوكا لا كاتود هذه. دونك لا نود نجوزو لا نود اللي هو القطب الموجب اللي حيكون هذيك لا بلاك. Donc sa conception tient compte de deux impératifs précédemment annoncés, la puissance et la surface de production des rayons X de petite taille. Donc on a l'anode fixe, la surface, donc on a deux caractéristiques à rendre compte. ما بيش معرفش نعبر عليها. Deux caractéristiques نراعيوهم. عندنا la puissance et la production des rayons X de petite taille, la surface de production. Donc كيفاش؟ عندي une anode fixe. Donc مثلا هاد الانود قلنا عندها شكل ترونكونيك، تسمى ترونكونيك معناتها لا باس تاع كون، شغل عندنا مخروط، لا باس تاع المخروط، القاعده تاع المخروط هذيك. نقدروا نقولوا سيلندريك، ça donne الميم النتيجه. دونك عندنا une anode fixe، تسمى ما تبوجيش ما تدورش. واش يصرى؟ دونك هاد لو فيسو يجي يقعد يخبط هنا في نفس البلاصه، ومن بعد هذيك البلاصه قلنا باللي لو تيوب ريون اكس ما يمدليش غير لي ريون اكس، يمدلي دي ريون اكس ويمدلي معاهم لا شالور. تما هذيك لا شالور تقعد تشوفي لي في هاد لا بلاك، هاي تشوفي فيها تشوفي فيها تشوفي فيها، ومن بعد يمدلي لا فيوجن تاع هاد البلاصه قادره حتى تذوب تالمون تقعد تشوفي فيها، شغل تقعد تابيمي في نفس البلاصه. باغ كونطخ كي تكون عندنا اون انود تورنونت قاعده تدور هاد لانود، تما راهي تدور كل هاد لو فيسو كل مره يقيس بلاصه، تما ما يقعدش فوكاليزي في اون بلاصه وحده، شغل اللي قاعد يقيس في هذيك لا بلاص الميم، شغل كل مره يقيس في اون اوتر بلاصه، تما لا شالور va être distribuée اون بليس العفسه الموفمون دو روتاسيون هذاك حيبرد لنا لا بلاك هذيك، تما ما تسخنش، نقدروا نستفادوا من لا بلاك pour une longue durée plus longue durée. Les disques en molybdène ou en graphite acceptent à masse égale beaucoup plus d'énergie pour atteindre la même température.
تما واسمو لا نود هادي دو بريفيرونس نخدموها اون موليبدان و بيان اون غرافيت، باسكو علاش لي موليبدان و لا الغرافيت يحملوا بزاف لا شالور، تما يطولوا باش يسخنوا شغل تما يذوبوش تما ils vont accepter plus de chaleur ويطولوا وهما يخدموا. L'augmentation de la vitesse de rotation augmente la quantité de chaleur que la note peut accepter, logiquement. Parce que le faisceau ماشي يقعد focalisé على بلاصة واحدة، يقعد يدور، تسمى كل مرة يطيح في بلاصة جديدة و لا نود يدور يتبرد، تسمى ما تطابيمش بزاف. بون هادي برك كيفاش يقولوا ريبريزونطاسيون. دونك هايديك لا كاثود، هذيك لا ليميتونت لا بياس دو كونسونطراسيون اللي رسمتها بالخضر، او داخلها هذاك تيوب دو تنغستان. عندنا برك باللي هاد لا كاثود لا نود اي ليجيرمون بيفوتي، جون ندوروها اي ليجيرمون بيريفيريك على هاد لا نود هادي، باش على حساب لي ريزون تاع لا فورماسيون تاع لي ريون. دونك يجو من بعد يخبطوا هكذا، ابري يخرجوا عندهم اون فونيتر. بون جوست مقدرتش نعرف علاش زعما حتى يديروهم هكا سبيسيفيكمون، جو سي با. دونك عنده لي كاركتيرستيك تيرميك. دونك عندنا ديفيرونت مود دو فونكسيونمون، تما لو تيوب تاعنا نقدروا يكونوا عندنا ديفيرون مود سولون واش رانا حابين نديرو به. يقدر يكون عنده ريجيم دو كليشي سول بور لا راديولوجي كونفونسيونيل، تما باش يخدم لنا دي كليشي راديولوجيك لا راديو اللي نشوفوها نورمال. La node a le temps de se refroidir. تما les clichés radiologiques ما يطولش، تما هكا une fraction ومن بعد la node va se refroidir. ما نقعدوش نخدموا بها بزاف. عندنا ريجيم دو سيريوغرافي، ريجيم دو راديو سينما et tomodensitométrie، وعندنا ريجيم دو راديوسكوبي. تما هادو les différents régimes اللي يقدر يخدم بهم notre tube à rayon X. دونك عندنا ندوزو دوكا l'usure تاع le tube، تما l'abîmement il va s'abîmer. قلنا بلي هاد لا نود بالوقت طابيمه باسكو انا نغريسيوها كل مره نغريسيوها. عندنا vieillissement du tube dû à l'échauffement répété de la piste d'un node, apparition de microfissures. تما هاد لا نود à force elle va se chauffer، حيصراو فيها دي فيسور يعني شقوق صغار. دونك هادوك شقوق حتشقق هكا دي بتيت فيسور دي ميكروفيسور. هاد لي ميكروفيسور واش يديروا؟ دونك عندنا شق، هذا شق جاي غامق تما اون فيسور شقه، كي يجي هذاك الالكترون دونك حي لو رايون اكس ني او فون. دونك هذاك الالكترون كي يخبط مثلا حيطيح او فون، تما لو رايون اكس فا تاتر برودوي او فون. كي يجي خارج حيخبط لي في بزاف صوالح، شغل عنده بزاف عفايس خارجين قدامه، عنده هادو لي بور تاع هاد لا فيسور حيجينيوه ماحش يخرج نورمال. تما حيكونوا عندنا بزاف لي رايون اكس اللي حنبيرديوهم، حيروحوا لنا هكذاك غير كي يخبطوا في هاد صوالح في هاد لي بور تاع هاد لي فيسور. تما حيولي لو تيوب تاعنا موان افيكاس. Bon, la durée de vie du tube radiogène, كل tube radiogène عنده sa durée de vie. Non, pour le moment, خلاص هاد le chapitre. Donc مور ما كملنا la production تاع les rayons X، تما قرينا كيفاش خدمنا les rayons X، ومن بعد قرينا les caractéristiques تاع هاد les rayons X وحدهم، ومن بعد قرينا la caractéristique تاع le tube اللي خدمنا به les rayons X. دوكا حندوزو l'utilisation تاع هاد les rayons، فاش فادونا هاد les rayons كي خدمناهم. Donc, le radiodiagnostic constitue à explorer les structures anatomiques internes تما اللي جايين à la profondeur de notre corps، ما نقدروش نشوفوهم بالعين، تما نخدمو بلا راديو. D'un sujet à l'aide d'une image formée par un faisceau de rayons X, le faisceau est plus ou moins absorbé selon les structures rencontrées. تما على حساب واش عندنا في الكور تاعنا les structures، parce que le corps تاعنا فيه بزاف les tissus، différents tissus، عندنا tissus osseux، tissus musculaires، interstitiels، زعما les organes فيهم plusieurs parenchymes. تما l'organisme تاعنا ماشي homogène، il est hétérogène، تما معمر les différents tissus، les différents milieux. عندنا دي ليكيد، عندنا عفايس دور، تما هاد لي ليكيد وهاد العفايس دور كل واحد فيهم كيفاش ينتراجي مع هاد لو rayon X. Selon la structure rencontrée, il perd de son homogénéité. Ces créations d'ombreux portés constituent l'image radiante. Donc هادي كيفاش نفهموها؟ دونك عندنا دونك هنا عندنا هذاك لو تيوب rayon X اللي درناه من قبل. دونك هذا تيوب rayon X.
حيمد لنا il va émettre des rayons X, un faisceau de rayons X. هنايا هذاك لو فيسو on va lui exposer مثلا un malade. bon هنا نخدمو رانا ندير ان ديسك. دونك هاد لو ديسك ماحش يكون هوموجين، هيكون فيه بزاف لي بارتي، دونك عنده بزاف لي كونستيتيون داخل. il n'est pas homogène tout simplement, il est hétérogène. دونك واش حيصرى حنجوزو فيه هاد لو فيسو، دونك لي ريون اكس تاعنا حنجوزوهم اترافير سو كور، ومن بعد نقراو ومن بعد حنسجلو لي ريون اللي خرجوا لنا من الكور. تما هاد الكور واش حينتيراجي، سوا حيابسوربي هادوك لي ريون، نسموه الحاجه اللي تابسوربي لي ريون نسموها اوباك. بون الاو راحت اوباك، والحاجه اللي سوا دونك قلنا يابسوربيهم يولي نسموه اوباك، سوا يخليهم يجوزوا ما يحبسهمش ما يفرينيهمش، يخليهم يجوزوا اترافير لوي، نسموه كلير. دونك كي نقولوا une opacité ou bien une clarté ما عندهاش علاقة لو كليشي راديولوجيك. opacité clarté عندها علاقة بالانتراكسيون تاع هذاك لو كور vis-à-vis les rayons X. دونك كي نقولوا كلير il faut pas confondre مع لا كلارتي في الكليشي. الحاجة اللي تبان لنا كلير في الكليشي سي العكس، elle est opaque. باسكو علاش؟ دونك عندنا هذا لي ريون اكس حنديروهم يخبطوا في اون بلاك اللي نسيت اسمها دوكا، لا بلاك واسمها، دونك هذا اسمه لو فيلم. دونك لو فيلم راديولوجيك هو اللي il va récolter هاد لي ريون اكس اللي حيلحقوا له. دونك الريون اكس كي يلحق لهاد لو فيلم il va causer un noircissement. دونك يمد ليه un noircissement، تولي لا بلاك نوار. او الريون اكس كي ما يجوش، كي ما يقيسليش لا بلاك حتقعد كلير. تما لي ريون اكس كي فون كوزي لو نوارسيسمون تاع هاد لو فيلم ولا بون لو فيلم واش ماشي لا بلاك. تما كي تكون حاجه اوباك ما تجوزش لي ريون اكس تبلوكيهم، ريون اكس لوجيكمون ماحش يلحق لي للفيلم. le film il va rester blanc, il va rester clair. bon ça dépend la clarté تاعو على حساب l'absorption. كي يكون زعما لو ريون يابسوربي شويه برك، زعما يجوز شويه برك تاع لي ريون، حيلحقوا شويه لي ريون الفيلم، تما يخرج لنا غري. ابري كي يكون ما يجوش كاع يخرج لنا بلون، هذا نسموه ان كور اوباك، ما يجوش لي ريون اكس ويخرج لنا يبان لنا بلون في لو فيلم. ou par contre le corps clair اللي يجوز لي ريون اكس يخليهم يجوزوا يلحقوا لهاد لو فيلم ils vont causer des noircissements. تما الحاجه اللي تجوز لي ريون حتبان لنا كحله في لو فيلم. هادي باش ne pas confondre، تما ما تجيش في بالكم كي نقولوا كلارتي تما يروح بالكم لا تاش بلونش في لو سمو في لو كليشي، سي لو كونترير. La tache blanche reflète une opacité et la tache noire va refléter une clarté. Clarté, opacité, c'est vis-à-vis le rayonnement, par rapport au rayonnement. Un corps opaque au rayonnement ou bien clair au rayonnement. هذا هو l'intérêt تاع le cliché تاع les rayons X. تما نجوزوهم في le corps ونشوفوا les interactions تاع le corps تاعنا vis-à-vis ces rayons. باش نشوفوا لو كور تاعنا واش فيه الداخل لي كونستيتيون انترن تاعو كيفاش يرياجيو مع لي ريون اكس. اون فا لي زيماجيني، شغل نخدموا اون ايماج عليهم نسموها اون ايماج راديونت. دوكا ندوزو اوتر شوز. دونك عندنا لي كاركتيرستيك فيزيك. بون فيسو دو ريون اكس كاركتيرستيك فيزيك، énergie et puissance rayonnée. Donc, l'énergie totale rayonnée est proportionnelle à l'intensité du courant haute tension. تما le courant اللي كنا نخدمو به من قبل هذاك داخل التوب راديوجين، le courant اللي نجوزوه داخل لو تيوب راديوجين هذاك اللي درنا l'accélération تاع les électrons. تما كل ما زاد هذاك l'intensité حتزيد l'énergie rayonnée، تما يزيدوا les rayons X produites. le temps de pause تما شحال المرض قعد اكسبوزي او ريون اكس. تما كل ما المرض يطول مع لي ريون اكس كل ما يجوزو فيه بزاف لي ريون اكس. تما كل ما يقعد شويه ما يحش يجوزو فيه بزاف.
تما كل ما زاد الوقت لو طون ديكسبوزيسيون او rayon X كل ما كانت l'énergie totale rayonnée تما l'énergie qui va produire le tube plus grande. Numéro atomique de l'atome Z et au carré de la tension. Bon, numéro atomique de l'atome Z, je sais pas quel atome de quel atome il parle. Je sais pas, est-ce qu'il parle de l'atome تاع notre corps, genre le corps ديالنا, ولا l'atome اللي نخدمو فيها في التوب. هادي je m'excuse, ما قدرتش نعرف. Et au carré de la tension. La tension, c'est bien la tension تاع les rayonnements. Donc la tension هي كيفاش نقولوا الشدة تاع le rayonnement. كل ما كانت الشدة أكتر كل ما كانوا لو نومبر دو ريونمون اللي يجوزو هذاك الكور ولا لينيرجي اللي برودويها هذاك لو تيوب كبير اكثر. دونك هنا هذه على حساب cette formule. donc puissance émise par le tube هاي ليك لا فورمول ديالها تما حتكون proportionnelle au carré de la tension à l'intensité au numéro atomique. هنا هاد لا فورمول ما فيهاش طون دو بوز. énergie reçue par le détecteur تسمى énergie اللي حيرسل فيها هاد لو فيلم حتكون كيف proportionnelle à Z à I à U. برك هنايا تزيد proportionnelle à T le temps de pause. c'est bon je pense. هنايا مادام نشرحش التابلو. دونك عندنا le paramètre اللي حنحوسو عليه. donc le nombre de photons. عندنا le facteur باش نزيدو le nombre de photons نزيدو le facteur اللي هو l'intensité تاع le courant et le temps de pause. noircissement يزيد. noircissement معناتها les rayons اللي حيلحقوا لا بلاك تسمى لا بلاك لو فيلم هذاك كل ما يولي نوار اكثر ça reflète que لحقوه بزاف les rayons. قلنا les rayons هما اللي vont causer le noircissement de la plaque du film ماشي de la plaque. تسمى nombre de photons نزيدوه l'intensité et le temps de pause. le noircissement رايح يزيد. l'énergie des photons نزيدوها بلا tension تاع le courant اللي نجوزوه في le tube. نزيدوه يزيد كيف حتزيد le noircissement تما حيزيدوا les photons qui vont pénétrer le corps. bon نبوجي المايك ما يخرجش. يزيد l'intensité تاع les rayons X qui vont pénétrer le corps. On بعد l'affluence أنا كتبتها هنا. l'affluence على حسب شنو شايفة nombre de rayons X ayant traversé l'objet. تما l'affluence تما le flux نقدروا نقولوا le flux. كل ما زدنا la distance تما la distance بين هاد l'objet et le tube كل ما نقصوا les rayons اللي حيقيسوا لنا le tube. هذه سي لوجيك. كل ما بعدنا كل ما لي ريون يبداو يديسبيرساو يبداو يضعفوا تما يولوا لي لو نومبر تاع لي ريون اللي يجوزوا لي لو كور قلال اي لو نومبر تاع لي ريون اللي يلحقوا لي الفيلم قلال تما لو نوارسيسمون رايح ينقص. j'espère que c'est clair. دوكا نجوزو autre chose. donc on appelle le rayon directeur l'axe du faisceau passant par le foyer et le centre du tube. donc عندي le rayon directeur c'est bien اللي ديريجي لي le faisceau تاعنا هو le rayon اللي رايح يجوز لي مع تاع l'axe du faisceau ويجي يجوز par le foyer. donc le foyer هو الفتحة اللي يخرج منها هذاك le faisceau في le tube à rayon X و يجوز لي par le centre du tube. هذا نسموه rayon directeur. La section perpendiculaire au rayon directeur croît proportionnellement au carré de la distance du tube. واش معناتها؟ donc كيما نشوفوا هنايا عندنا هذا لو تيوب rayon X او هنا tube rayon X ومن بعد il va émettre هذاك le faisceau يبدا يتباعد genre il va se diffuser. donc on va se diffuser va devenir plus large. donc la section perpendiculaire يعني كي نقسمو هكا. donc هاد لا ديستانس كل ما يتمشي كل ما يتكبر كل ما يتمشي كل ما يتكبر. donc هادي حتكون proportionnelle à la distance au carré. تما لا ديستانس بين هذاك الشيء اللي انا حابين نجوزو فيه لا راديو و لو تيوب à rayon X. هاد l'élargissement تاع
le faisceau, la section perpendiculaire du faisceau حتكون proportionnelle. تما كل ما زاد le carré de la distance كل ما زادت هاد la section perpendiculaire. Juzo à autre chose, le rayon X est polychromatique. Le rayon X est polychromatique, plus la longueur d'onde est courte, plus le rayonnement est pénétrant, donc c'est moi un rayonnement dur. واش معناتها قلنا من قبل بلي les rayons X علاش نخدموا بهم parce que ce sont des rayons très puissants. تما la puissance تاعهم la longueur d'onde تاعهم صغيره qui va donner que le E قلنا من قبل نعاود ندير E ك voici على لندا تما هذه كل ما كانت صغيرة أكتر كل ما l'énergie كانت كبيرة أكتر. Les rayons X sont des rayons de très courte longueur d'onde تما de très puissante énergie على بها نسموهم des rayonnements durs. تما كي يكون عندك لو كور تاعنا حيجوزوا فيه les rayons X يخترقوه ويكملوا دونك الكور تاعنا ما يحبسهمش ما يبلوكيهمش 100% يخلي اون بورسيون منهم تجوز وتلحق لي للفيلم تما نقدروا نسجلوا هذوك لي ريون اكس. باغ كونطخ مثلا لا لوميير دونك عندنا لي ريون اكس لا لوميير فيزيبل سي لا ميم شوز هاو لو سبيكتر دونك لو سبيكتر كومبلي فيه لي ريونمون اكس وفيه اون بارتي طيح في الفيزيبل هي لا لوميير اللي نشوفوها لا لوميير بلونش لا لوميير اللي نشوفوها حنايا. علاش ما نقدروش نخدموا بلا لوميير فيزيبل باسكو لا لوميير فيزيبل la longueur d'onde تاعها صغيره تما لا بويسونس تاعها صغيره الكور تاعنا يبلوكيها ما يجوزهاش دونك يجوز كي تحط لامبا مقابلتنا هكا الكور تاعنا ما يجوزش لا لوميير بلونش ولا لا لوميير نيمبورط لاكيل. باغ كونطخ لي ريون اكس كي بزاف بويسون يجوزوا في نوتر كور ويلحقوا للفيلم اللي جاي موراه تما نقدروا نونجستريوهم نسموهم ان ريونمون دور. على بها ils sont pénétrants تما pénétrants et pénétrer dans notre corps. L'inverse du rayonnement formé des photons moins énergétiques, plus grands de longueur d'onde, qui m'a مثلا visible, qui m'a نشوفو هنايا. Donc les rayons X صغار, le visible يطيحنا في une partie plus les longueurs d'onde تاعو حيكونوا plus grandes, l'énergie تاعو حتكون قليلة أكتر. ما راحش يكون pénétrant راح نسموه un rayonnement mou. تما هذا rayonnement يابس هذا rayonnement طري. C'est ça. هذا ما كان donc ندوزو quelque chose d'autre. Donc propriété optique des rayonnements. Donc les rayons X sont des rayonnements électromagnétiques شرحناها من قبل et tant que tel se déplace en droite ligne même dans le vide à vitesse de 3 fois 10 puissance 8 بلا ما نقرا هاد الشيفر كومبلي كيلومتر باغ سكوند تما لا سيلاريتي من قبل اللي نسيت سي كيلومتر باغ سكوند. Comme la lumière ils peuvent traverser la matière et subir interférence sur ça تما كي هاد تما كي يكون عندنا le rayon X كيما la lumière كي ينتراجي مع une surface يقدر يترفلي يصرالو قادر دوك مثلا عندي une surface donc راهو جايز الغيون X قادر يصراولو بزاف il va interagir avec avec هاد لا سورفاس دونك قادر يتبلوكا كاع ما يجوش قادر يصرالو il va être réfléchi تما يخبط فيها ويعاود يولي قادر il va être réfracté تما يجوز بصح يبدل لاكس ديالو ça dépend les caractéristiques تاع la matière. Il est 10 000 fois plus énergétique que la lumière explique leur pouvoir pénétrant كما قلنا من قبل la lumière optique بزاف ضعيفة par rapport au rayon X تما ما تجوزش في الكور ديالنا. par contre le rayon X est بزاف énergétique عليها تما عنده un pouvoir pénétrant يجوز داخل notre corps. L'interaction des photons avec la formation de l'image radiante donc نقراو la formation كيفاش تتفورم لنا هاد l'image radiante. أولا l'interaction des photons avec la matière. On a les différentes interactions. Lorsqu'un faisceau de rayons X pénètre dans un milieu naturel, on constate une disparition progressive des photons qui le constituent. Cette diminution est appelée atténuation. Donc, on a un corps. En général, on utilise la radiologie. Donc, on a un nombre moyen de les photons.
En bas, le corps تاعنا حيكون constitué de plusieurs matières. Donc مثلا de l'os, des muscles, مثلا des liquides منا. Donc مثلا كيما l'os حيبلوكي الغيون اكس، تما هنا ما يجوش غيون اكس. مثلا لو ليكيد حيخليه يجوز. ومن بعد مثلا لو موسكل حيخلي واحد وليو باش يخلي زوج يجوزو يخلي واحد. ومن بعد مثلا الاخر d'autres structures مثلا كيما جو سي با انايا دو ليكيد ولا دو غاز يزيد يخليهم يجوزو. تما كي نسجلو في هذاك لا بلاك ولا في هذاك لو فيلم، دونك حيخرج لنا هذه بيضه. دونك هذه الاولى حتخرج لنا بيضه ما جازنا حتى غيون. ومن بعد اللي موراها حتخرج نواغاتر باسكو جوزنا بزاف. ومن بعد اللي موراها حتخرج كري باسكو اوليو باش يجوزو زوج جاز واحد. ومن بعد موراها تخرج نوار. هكا على حساب لي ديفيرونس تاع لي ماتيير. تما سا ديبون كيفاش انتراج الكور مع لي ريون اكس، اسكو خلاهم يجوزو اسكو بلوكاهم. هكا نقدروا نعرفوا لي ستركتور اللي كاين داخل نو كور. تما كل تيسيو في الكور تاعنا عنده راديوغرافي تاعو كاركتيرستيك. دونك هاد البلوكاج تاع لي ريون اكس، تما كي الريون اكس ما يجوش في نوتر كور نسموه اتينيواسيون. نسموه لاتينيواسيون. بون نسيت تي لاتينيواسيون. اتينيواسيون يعني طفي حاجه. اتينيوي تسمى طفيها. هاد لو ريون ما جاش شغل طفى. Et résulte de l'interaction d'un certain nombre de photons avec les atomes de la matière traversée. Deux types d'interactions qui sont interaction des photons avec les électrons périphériques, effet comptant, et interaction des photons avec les éléments profonds, effet photoélectrique. L'effet comptant, c'est quoi? Donc, on a l'atténuation les faisceaux, les rayons X ou les photons. تصعدنا على حتى الانتراكسيون تاع هاد لي ريون اكس مع لا ماتيير تاعنا. كيما من قبل عندنا لا ماتيير فورمي توجور داتوم. تما الكور تاعنا كي حينتراجي مع لا ماتيير حيكون عنده دو تيب دانتراكسيون. حينتراجي مع هادوك لي زيليكترون بيريفيريك كيما من قبل. مدنا كنا نقولوا على داك الريون دو فلوريسونس، مي دوكا لا كي انتراجي مع لي زيليكترون بيريفيريك نسموه ليفي كومبتون. كي انتراجي مع لي زيليكترون بروفون نسموهم ليفي فوتو الكتريك. هادو لي دو يمدوا لي لاتينيواسيون دو فوتون. واش معناتها؟ دونك مثلا خبطوا في اون اتوم لايك ذيس، ومن بعد صرا هذاك ليفي كومبتون مثلا لي حيصرى لي مع les électrons périphériques. تسمى لي جايين la périphérie. Il s'agit d'une diffusion du photon incident par perte d'énergie. تسمى واش يجي هذاك l'électron بصمتها بزاف كبيرة. تحمست هكذا. دونك هكذا ان الكترون يخبط لنا في ان الكترون دي كوش لي بلو بيريفيريك، ماشي لا كوش بيرينوكليير كيما قلنا من قبل، لي كوش لي بلو بيريفيريك. دونك راني رسمتهم اون بلو. يجي هذاك الالكترون لو فوتون يخبط لنا في واحد من لي زيليكترون هادو. تما هاد الالكترون شحال يديرو حيبلوكيه ياتينويه. كيفاش يبلوكيه؟ il va absorber une partie de l'énergie تاعو qui va causer l'éjection تاع هاد لو فوتون، يخرج من الاوربيت تاعو. و يمدلنا هاد الانرجي تاع الفوتون حتكون بزاف كبيره، تما حتيجكتيه ويفضل الانرجي. هذيك الانرجي اللي تفضل تتحول لنا لان نوتر فوتون اكس، غيون اكس واحد اخر، بصح الانرجي تاعو تكون ناقصه. تما يبيردي شويه الانرجي تاعو، بصح دائما يقعد ان غيون اكس. تما لا لونغور طون تاعو صح تزيد تكبر شويه، بصح ما تخرجوش من الدومين تاع الغيون اكس. ان ريون اكس يسمو ان ريون ديفوزي. تما يبدل كاع الديريكسيون. دونك الفيسو راه عنده اون ديريكسيون معينه، هاد لو ريون حيخرج شغل الديريكسيون تاعو انارشيك. تما دو بارتو. تما كاين لي ريون كاع يخبطوا في هاد لي ديليكترون، كل واحد يبغى ايجيكتي ريون منا ريون منا، تسموها لي ريون ديفوزي. تما كي نيماجينيو زعما هادي كاع لاتوم، تما تبدا دير هكا تخرج لي ريون دو بارتو. لو ريون ديفوزي، هاد لو ريون واش حيدير ليه؟ حيخسر لي الراديو. تما ما يمدلي حتى معلومه هاد لو ريون، مي برك يفسدها لي. جو يولي كي يلحق هاد لو ريون باسكو لي انرجيتيك، تما حيلحق للفيلم. كي يكابتيه الفيلم ما يمدليش اون انفورماسيون على لا ستركتور، باسكو اصلا لا ديريكسيون تاعو ماشي كاع ديريكسيون. تما واش يدير؟ يخسر لي برك ليماج.
هذا هو لو rayonnement diffuse تما يفسد برك لا كاليتي تاع ليماج راديولوجيك. Par contre, l'effet photoélectrique, le rôle, وشنو bon c'est un arrachement de l'électron تما كي يصرى لي interaction مع une face ماشي la plus périphérique مع وحده شويه profonde تما هذا الفوتون حيخبط في هذا الالكترون واش يصرى يطير هذا الالكترون يحبط في بلاصتو الكترون واحد اخر تما حبط الالكترون واحد اخر حبط من كوش بلو سوبرفيسيال لهاد البلاصه الفارغه اللي ولات ومن بعد يصرى لي une émission d'un photon qui est toujours un rayon X بصح بزاف ضعيف. هاد لو فوتون دو rayon X tellement il est ضعيف ما يلحقليش للفيلم تما هاد البلاصه elle va apparaître très opaque تما ما لحق لو فيلم حتى ريونمون تما يولي لو فيلم comment dirais-je يولي بزاف بلون parce que هاد le rayonnement X il est très ماشي énergétique كاع بزاف ضعيف ما يلحقليش الفيلم يخرج لي هذاك اسمه l'opacité في الفيلم هذا le rayonnement نسموه le rayonnement de fluorescence il est très faible d'énergie donc دوكا اللي يقراو في الجي على بالهم بلي كاين دو ديابو تما راني نشرح شويه من ديابو الاخر هذا مكان je pense que c'est clair donc نشوفوا بلي في l'interaction تاع les rayons X مع la matière ديالنا في les interactions تاع les rayons X مع la matière كاين دو تيب عندنا l'effet comptant اللي حيصرى لي l'interaction مع les électrons les plus périphériques تما اللي جايين على البرا كاع كي يخبط فيهم هذاك لو فوتون حيجيكتيهم وتفضل لي بزاف لينيرجي هذيك لينيرجي تولي لي ان rayon X toujours rayon X moins énergétique mais يقعد fort هاد لو rayon X نسموه rayon diffusé حيخسر لي il va être responsable في الفلو دونك يخسر لنا ليماج راديولوجيك باسكو هاد لو rayon X ماشي mais il va pas être bloqué يلحق للفيلم تما il va être enregistré في الفيلم باللي او لحق ان rayon X par contre ما يمدليش une information على لو كور تما اصلا لا ديريكسيون تاعو انارشيك دونك هاي لاتوم تبدا تخرج دو بارتو دي rayonnements diffusés. Au deuxième effet, il y a une couche plus profonde que celle-ci. Donc, un électron, il حقله le photon, il va être éjecté. Un autre électron, il يحبط في بلاصتو. ومن بعد يصرى لي une émission تاع l'énergie تاع un autre photon واحد اخر باش تفضل لنا l'énergie toujours. هذاك le photon هيكون ان rayon X بصح ان rayon X moins énergétique بزاف ضعيف اللي ما حاش يكون enregistré في le film. et كي ما حش يكون enregistré في لو فيلم حيمد لي ان بون كونتراست تما يمد لي اون فوتو مليحه باسكو ما يتونجستراش في الفيلم يخرج لي الفيلم بلون تما ما يصاليش نوارسيسمون تما هاد لوبجي يقعد توجور اوباك تما لاتينيواسيون ماكسيمال تصرى لي في هاد لو تيب دو ريونمون اللي هو لو ريونمون دو فلووريسونس. هذا مكان جيسبر كو سي كلير. Donc, ندوزو quelque chose d'autre. عندنا l'atténuation du faisceau toujours. L'image radiologique n'est pas l'image de l'objet lui-même, mais la projection sur un plan de valeur de coefficient d'atténuation de chaque structure interne par les photons X. قلنا من قبل باللي الراديو كيشوفوا لي زورغان تاعنا باينه بلي ماشي داير هكا ماشي تصويرات تاع لي زورغان سي اون représentation تاع واش les coefficients d'atténuation. وشنو هاد les coefficients d'atténuation c'est bien le degré تاع le blocage تاع les rayons X. من قبل ما نقول باللي les rayons X كي يلحقوا لنا هذاك لو فيلم ils vont causer un noircissement كي ما يلحقوش يقعد لو فيلم blanc. Donc le coefficient تما le degré تاع le noircissement ولا le degré تاع هذيك l'opacité ولا هذيك la couleur blanche يسموه بون دوغري تاع هذيك لا كولور بلانش يسموه لو كويفيسيون داتينيواسيون تما شحال بلوكينا that was wrong ماشي لو كويفيسيون داتينيواسيون c'est pas le degré de noircissement donc نترجموه le degré de noircissement mais هو c'est bien le nombre de photons bloqués par la matière تما les photons اللي بلوكاتهم la matière ما خلاتهمش يجوزوا دات لهم une atténuation. L'atténuation dépend du produit coefficient d'atténuation fois la distance ou l'épaisseur.
Le noircissement du film est la traduction visuelle des variations locales du facteur d'atténuation. هذه قلتها donc. Le noircissement, il va refléter شحال بلوكينا شحال بلوكا الكور تاعنا لي غيون ولا شحال جوز. تما هو يمثل لنا كي نشوفوا le noircissement نفهموا اسكو هاد الكور est opaque, est-ce que il n'est pas, est-ce que جوز لي غيون, est-ce que pas. دوكا ندوزو هاد le schéma. Donc هاد le schéma واش فيه عندنا les variations تاع le noircissement تاع le film selon la distance ou l'épaisseur هذيك x et selon le coefficient d'atténuation. Donc عندنا une petite épaisseur مع une coefficient élevé. تما هاد le corps ما يجوش بزاف شغل le coefficient il va atténuer بزاف les faisceaux les rayons. واش يمدنا un gris clair. تما يلحقوا شويه les rayons الفيلم. ومن بعد عندنا un corps qui est de distance كيف صغيرة et de coefficient faible يلحقوا بزاف les rayons le film تما le noircissement رايح يزيد. ومن بعد عندنا un objet de distance plus grande مع un coefficient d'atténuation. Donc le produit تاع le coefficient d'atténuation fait la distance حيكون moyen. Noircissement moins تما حيكون ناقص شويه باسكو لا ديستانس هاي زادت. تما هاد لي فيسو حيدوزو هاد لا ديستانس كامل باش يلحقوا للفيلم. تما ينقصوا شويه يولي بلو كلير. ومن بعد عندنا la distance élevée et le coefficient d'atténuation élevé عندنا un objet opaque تما blanc directement ما يجوز حتى rayon. ومن بعد عندنا هنايا seuil تما la partie la valeur maximale تاع هاد لو برودوي وين لو كور يكون ما يجوش لي غيون. تما كي نقصوا تحت هذيك لا فالور يولي يجوز. تما هذه لا فالور سوي المينيموم تاعو. تما كي اون فوا زعما يتبدل واحد فيهم زعما مثلا تنقص الكويفيسيون داتينيواسيون يولي يجوز شويه هذاك لو كور. هذا نسموه لو سوي كيف ما يجوش كامل. ومن بعد عندنا اون ديستانس قليله مي هنا ما شفناش لا ديستانس هنا شفنا لينيرجي. تما لينيرجي تاع الفيسو تاعنا لينيرجي تاع الفيسو تاعنا كي تكون بزاف قويه ميم لو كور يكون فيه اون غراند ديستانس ميم لو كور يكون عنده ان كويفيسيون داتينيواسيون بون هنا راهو في بانفونسي تما الكويفيسيون داتينيواسيون تاعو راهو كبير هكاك يجوزو بزاف لي غيون. علاش باسكو لينيرجي تاع لو فيسو تاعنا ولا لي غيون اكس راهي بزاف. تما ميم الكور هو في اصلا بلوكي مي راهي بزاف. تما تولي تتبينيتري يولو يغلبوا الكويفيسيون داتينيواسيون ويجوزو. Donc, j'espère que c'est clair. Donc, on va les caractéristiques de l'image radiante. On a les structures anatomiques du sujet radiographié traversées par le rayonnement ont des opacités radiologiques différentes. On a opacité, maintenant capacité d'atténuation ou le blocage les rayons. حاجة opaque ما تجوش les rayons X. C'est-à-dire elle atténue différemment le faisceau de rayons X. Il existe des cas de densité radiologique fondamentale en radiographie. Donc عندنا 4 لي تيب تاع لي تيشو شو نقدروا نقسموا الاورغانيزم تاعنا كاع en 4 types. Radiologiquement عندنا le gaz, la graisse, l'eau et le métal. هادو هما تما لو كور تاعنا كاع كي نقسموه يولي كونستيتوي مع هادو لي 4 éléments. تما هما اللي نقدروا شغل كل وحده فيهم عندها un degré de noircissement caractéristique. Lorsque le contraste naturel entre deux structures est insuffisant, l'utilisation de produits de contraste permet de les différencier. مثلا اليود الباريت les coefficients d'atténuation sont différents. تما كي يكون عندي زعما مثلا دو ستركتور بزاف متقاربين جو سي با انا مثلا لو الغاز مثلا لي زوج يجوزو بزاف لي غيون. تما واش نديرو نزيدو لواحد فيهم ان كونتراستون. تما نزيدو لهداك لو ميليو زعما واحد زعما نزيدو لو مثلا لي ليكيد نزيدو لهم كش حاجه كونتراستونت باش يولي يمد لي اون اوتر كولور باش نقدروا نديستانغيوهم. دونك نشوفو
des applications plus quand on avance في الcours حنشوفوا des applications تاع les contrastants هادو. دوكا حنشوفوا le rayonnement diffusé. نشوفوا le rayonnement diffusé. عندنا l'origine تاع le rayonnement diffusé, c'est les interactions du rayonnement incident subi dans l'organisme provoquent la formation formation des photons secondaires diffusés, émis dans toutes les directions de l'espace, rarement photons de fluorescence, plus souvent photons comptants. Effet comptant. Ces photons ne sont pas porteurs d'informations et brouillent l'image en diminuant le contraste. كيما كنا نقولوا من قبل دونك هذيك l'atome اللي حيلحقوها les rayons X ويقيسوا لها les électrons périphériques تاعها قلنا بلي تعاود تابسوربي هذاك الالكترون يابسوربي شويه الانرجي ويعاود يخرج ويزيد يخرج لنا ان اوتر فوتون ريون اكس صح تنقص الانرجي مي يقعد انرجيتيك لدرجه انه يلحق للفيلم يخرج dans toutes les directions تما ما حش يمد لي une information على لو كور حيبروي لي برك ليماج يفسد لي برك ليماج راديولوجيك هذا نسموه الريونمون ديفوزي تما اون جينيرال هذا الريونمون حيكون افي كومبتون باسكو هو اللي يكون شويه انرجيتيك ليفي فوتو الكتريك حيكون لو ريونمون تاعو موان انرجيتيك تما قادر ما يكونش ريون اكس اولا وقادر ما يلحقش لو فيلم اصلا لي فاكتور اللي حيزيدوا ليه هاد لو وات ديد اي دو les facteurs les حيزيدوا le rayonnement diffusé, c'est bien la section du faisceau du rayonnement X تما كل ما بعدنا في الفيسو هذاك تاع الريونمون X la section وقت رسمتها راحت donc هذيك la section du faisceau du rayonnement X donc عندنا هذاك le tube après ها le rayonnement X donc la section c'est bien هذه هاد la section حتأثر bon ils ont pas dit كيفاش حتأثر اسكو زعما كي يكون لا سيكسيون كبيره حيزيد اسكو كي تكون لا سيكسيون صغيره حيزيد مي انا بما لوجيك جو ديري كو كي يكون عندي اون سيكسيون بزاف صغيره ليه حيزيد باسكو علاش كل ما نكونوا هنا حتكون لانتونسيتي زياده جو هنا حتنقص لانتونسيتي تاع لي ريونمون هنا حتكون لانتونسيتي زياده تما لو كور سورا ترافيرسي بار بليزيور ريونمون اكس تما الريونمون ديفوزي لوجيكمون حيزيد ومن بعد l'épaisseur traversée تما كيكون عندي ان كور بزاف ايبي دونك لو ريونمون حيجوز مسافه كبيره من اللي يدخل الكور حتى اللي يخرج تما حيتلاقى بزاف لي زاتوم باغ كونطخ كي تكون عندي اون بتيت ايبيسور لو كور تم حيجوز تما يترافيرسي مسافه قليله حينتراجي مع مواندر دي زاتوم موان داتوم تما حيكون عندي ريونمون ديفوزي قليل كتر énergie du photon incident plus important en haute tension car effet comptant majoré تما les photons هادوك تاع les photons de rayon X كل ما نزيد لهم l'intensité تاعهم كل ما نزيد لهم l'énergie تاعهم كل ما حيزيدوا لي هاد الريونمون ديفوزي لوجيكمون باسكو يولوا بزاف انرجيتيك يولوا يقيسوا لي بزاف لي زاتوم تما يولي عندي بزاف ليفي كومبتون هذاك ويولي عندي بزاف لي ريونمون ديفوزي Numéro atomique du milieu, les tissus mous génèrent plus de rayons diffusés car les effets photoélectriques sont plus rares que dans les substances osseuses. هذه je sais pas علاش bon هي le numéro atomique حيكون عنده علاقة مع les orbites تما كل ما زاد le numéro atomique كل ما le nombre تاع les orbites اللي حيدوروا بنوايو يزيدوا تما كل ما كان لو نيميرو اتوميك جيماجين كل ما كان كبير كل ما كان هذا لو ريونمون ديفوزي كبير كتر باسكو علاش حيكون عندي بزاف لي زيليكترون في لاكوش بيريفيريك هذيك تما حيولي عندي ايفي كومبتون بزاف عالي بارابور ليفي فوتو الكتريك دونك هنا قلنا بلي دونك هنا قالوا بلي في تيسيو مو حيكون عندي جينيرالمون بلوس دو ريون ديفوزي تما تيسيو مو اللي طري genre كيما لو muscle et tout حيكون فيه بزاف لو ريونمون ديفوزي بارابور لي ستركتور اوسوز هذه كيفاش يقولوا illustration تاع لي ريونمون ديفوزي دونك انا نشوفوا هنايا هام لي ريون جازو هادو لي ريون حيمدوا لي ديزانفورماسيون على هاد لو كور باغ كونطخ هاد لو ريونمون ديفوزي كيما هادو ils vont brouiller l'image ils vont pas véhiculer des informations برك يخسروا لي l'image باسكو هما لا ديريكسيون تاعهم راهي بزاف مخسره et ils ne donnent aucune information
دوكا حندوزو كيف انا مازالنا في لي كارactéristiques تاع ليماج راديانت مي حندوزو في لا فورماسيون جيومتريك دي ايماج راديانت. سي كوا هاد لا فورماسيون جيومتريك؟ دونك عندي la projection de l'image radiante obéit à des lois géométriques. La loi de projection conique, l'image d'un organe sur une section perpendiculaire du rayon directeur est agrandie. Cet agrandissement est d'autant plus grand que l'organe est plus près du foyer pour une distance foyer plan de projection donnée. Donc, هذه واش معناتها؟ دونك عندنا toujours هذاك التيوب à rayon X هنا après notre faisceau جاي هكذا. دوك مثلا عندي راني دايره ان كور هنا ومن بعد عندي ان فيلم راهو جاي هنا. دونك هاد لو كور هام جازو فيه لي غيون ابري خرجوا لي غيون. دوكا شوف شحال يكبروا هكذا اوليو باش يكون الغيون هنا ولا هنا. دونك هاد الكور حيخرج لي خادم هكذا بارابور الحجم تاعو صغير باسكو علاش هاو كبر جور لي غيون بزاف تبعدو كي يلحقوا لو فيلم سون انريجستري دو فاصون اغروندي تما لي بروبورسيون يروحوا هاد لاغرونديسمون حيكبر كل ما قربنا هاد لا ديستانس تما ديستانس اوبجي فوايي pour une distance هذه constante تسمى نحكموا هاد لا ديستانس كونستانت ونبداو نقربوا في هادو كل ما نقربوا اكثر كل ما نلقاو بلي هاد ليماج حتكبر. نقدروا نسيو هذه في اون لامب مثلا نحكموا اون لامب ندنيو ليها حاجه كل ما ندنيوها كل ما الظل تاعها حيكبر وكل ما يولي فلو. باغ كونطخ كل ما نبعدوه لي عليها كل ما الظل تاعها حيكون بلو بريسي تسمى يكون بلو كونتوري تو ويكون قريب للحجم تاعها الحقيقي. نقدروا تسيوها باش تفهموا لو كونسيبت. Loi de confusion des plans, l'image projetée n'est pas celle d'un plan, mais d'un volume. Il y a confusion dans le plan de projection d'images de structures appartenant à des plans différents. C'est la confusion des plans. Pour remédier à cet état, il faut modifier l'angle d'incidence ou recourir à la tomographie. دونك عندنا مثلا الكور تاعنا مثلا ماشي حاجه دوبل ديمونسيونال تما ما عندوش جوج ابعاد عنده سي ان فوليوم تما عندنا 3 ابعاد تري ديمونسيونال. حنا كي ليماج راديولوجيك باش تخرج لنا 3 دي ليماج راديولوجيك تخرج اون دو ديمونسيون اون 2 دي تما هذاك الفوليوم واش حيصير كونفوزيون دي بلون تما يكون عندنا مثلا هذاك لو فوايي هذاك لو تيب غادي يجي هنا ومن بعد عندي مثلا un cube. Donc عندي مثلا un cube كي لو كوب تاعي يكون هكا في فاس اسمه لو تيوب راديوجين كي حيجوزوه لي ريون اكس كي يخرجوا منا ومن بعد تصرا لهم اون انريجسترومون لي زيليمون اللي جايين من اللور ولي زيليمون اللي جايين من القدام يلصقوا شغل يخرجوا لي حاجه وحده هنايا ما نقدرش نديستانغيهم شغل هاد لي زيليمون اللي جايين بيناتهم كاع يجوا كاع سوبربوزي واحد فوق واحد واحد فوق واحد ما يولوش كاع يبانوا في لا راديو دونك يولي ان انتربريتابل. واش نديروا له باش نقدروا نشوفوا شويه نقدروا نبيفوتيوه تما ندوروه تما لي زيليمون شغل يولي لا راديو شغل نقدروا نشوفوا بلوزيور زيليمون صح ماش تخرج لي حاجه شغل بزاف شابه هكا مي حتخرج لي انتربريتابل. لي بلان جور ما سون با كونفوندو شغل نقدروا نبيفوتيوه شويه صح ماش يخرج لنا دو كاليتي بزاف شابه مي حنقدروا نشوفوه مثلا نقدروا زعما كيما بنادم بدلولو لا بوزيسيون تاعو تما يكون زعما دو بروفيل دو فاس نرجعوه دو بروفيل باش نشوفوا لي زورغان اللي جايين دو بروفيل باسكو في الفيش ليشي دو فاس تما لي زورغان اللي جايين في الوسط كاع يولوا يبانوا كونفوندو يولوا ما يبانوش. نقدروا تاني ما نخدموش بلا راديولوجي نقدروا نديروا لا توموغرافي لو سكانير تما سكانير يبين لنا مليح شغل يدير لنا ديكوب تما يبين لنا لي كونستيتيون اللي جايين للداخل باسكو لا راديوغرافي تمد لنا اون جينيرال شغل اون ايماج غروسو مودو ما تمدلناش اون ايماج تري تري ديتايي.
Bon, هذه pour la formation géométrique, هذه نقدروا نشوفوها genre c'est des représentations. Donc هاد السيركل خرج هنايا après هاد les deux كي جايين قريب في نفس l'angle نقدروا نشوفوهم تسوبربوزاو هنايا. دونك كي نحبوا نديروهم genre يبينوهم نديروا ان كليشي دو بروفيل تما نديروا اسمو ديالنا لو تيوب il va face il va كيفاش نقولوا rencontrer cette face. المهم encounter المهم حيقابل هاد لافاس اي والله. كيف مثلا في la formation géométrique donc عندنا le flou géométrique manque de netteté de l'image d'autant plus grand que la dimension du foyer est plus grande, la structure radiographique est éloignée du plan de projection et la structure radiographique est proche du foyer. هذه شرحنا شويه منها من قبل. هذا الفوايي كرهتو ترمو صبح نرسم فيه دونك هاوليك لو فوايي. دونك عندنا اولا كل ما كان لو فوايي كبير دونك لوبجي حيكون صغير دونك حيتكبر بزاف. لو فيو جيومتريك تما يمدلنا التصويره كبيره بزاف كي تكبر لا فوتو لوجيكمون حينقص الريزوليوشن تاعها تما لا كاليتي ديماج تنقص تولي تبان لنا بزاف فلو. La structure est éloignée du plan de projection تما كل ما كان هذاك لو بلان ولا لو فيلم اللي حنا بروجيتيو عليه كل ما كانت لا ديستانس بينه وبين هاد الحاجه كبيره كل ما ليماج حتخرج لنا بلو فلو جيومتريكمون تما يخرج لنا لو فلو جيومتريك تخرج كبيره اكثر لي كونتور تاعها ماشي باينين. تقدروا توجور تسيوها بلا لامب تما كل ما تبعدوا الحاجه تاعكم تقربوها من لومبا وتبعدوها على الطابله مثلا الظل تاعها يولي ما يبانلكمش كاع نت. ou structure radiographique proche du foyer. هذه قلناها من قبل كل ما كانت قريبة من الفوايي كل ما الحاجة تزيد تكبر كتر. Si la structure radiographiée est plus petite que la dimension du foyer, il n'y aura aucune diminution du contraste provenant aller jusqu'à l'effacement. Donc العفسة هذه كي تكون بزاف صغيرة دونك واش يصرالي الغيونمون يغلبها تما يولي يبينها لي جو نقطة كحلة هكا جو يولي يبينها حاجة وخلاص. دونك ما يوليش يمدلنا لي ديتاي عليها كاع باسكو هي بزاف صغيرة تما الغيونمون يبينيتريها كاع ما تبانش كاع حتى تقدر تيفاصلنا كاع نولو ما نشوفوهاش كامل. هذا لو فلو جيومتريك. عندنا ان اوتر تيب دو فلو هاد لو فلو نسموه لو فلو سينيتيك. لو فلو سينيتيك وشنو كيكون عندي ان اورغان يبوجي كيما لو كور باتمون كاردياك اللي ما نقدروش نحبسوا الباتمون كاردياك وعندنا لي بومون كيكونوا يتنفسوا كيف يبوجيو. لي سوليوشن عندنا ايموبيليزاسيون لو كور زعما لي ميسكل كاع نقولوا الانسان هذاك يريح فيجي. عندنا ابني تما يحبس الانسان النفس باش ما يقعدش يبوجي في البومون ديالو. لو كور ما عندوش حل تما واش نديرو اون كورت دوري دو بريز ديماج تما تمتم ما نطولوش كنا نديرو في لا راديو. séquence rapide de clichés عندنا 50 à 100 images par seconde. maintenant synchronisation تما synchronisation مع les mouvements cardiaques. هذه ما قدرتش نفهمها très bien mais هذه هي synchronisation c'est la synchronisation. je m'excuse. عندنا تاني فورماسيون دي كونتور دونك باش يخرج لنا ان كونتور واش لازم لو غراديون تاع زعما لا فوتو جونغ تكون غري ابري مثلا تكون نوار ابري تو لي غري دونك حيكون عندنا روبتور بروتال تاع لي كولور باش يخرج لنا ان كونتراست في ليماج. هذه هي واش مكتوب هنايا كونتور دان اورغان il faut que l'intensité de l'image radiante présente une brusque discontinuité تما ما يبداش يدير ديغراداسيون كي تكون عندي اون ديغراداسيون ما يخرجليش كونتور شغل تخرج لي حاجه ديغرادي بصح باش نفيقوا بلي هاد لورغان خلاص لازم يكون عندي روبتور بريتال تاع هذاك اللون مثلا تاع لوس يكون بيض ابري يولي كحل ديريكتومون تما يبان لي الكونتور راهو يخلص لوس. هذه سو لا فورماسيون دي كونتور. بون هذه موديفيكاسيون دي كونتراست هاد لا لوا مكدبش ما قدرتش نفهمها دونك لا لوا كي va régner les contrastes je sais pas. Donc elle va différencier على حساب I هذيك la pénétration تاع les vaisseaux داخل le faisceau في l'organe mais بصح ما j'ai pas compris donc نفوتها je m'excuse تاني. La modification du contraste
Donc, pour modifier le contraste, لازم adapter les réglages de la tension et de... non, c'est pas de les abréviations اللي كتبتهم. Et voilà. Là, la réglage de la tension V et de l'intensité I. Où là, on diminue le coefficient d'atténuation d'un milieu. Tu m'as de le contraste c'est bien la différence t'as les couleurs. Tu m'as noir, مع gris, مع blanc, tu m'as نقدروا différencier les couleurs qui نشوفوهم في الكليشيه مثلا ولا كليشيه. هنا عندنا هنا بزاف الكونتراست هنا نوار هنا بلون تما الغوغان نقدروا نشوفوه مليح دونك هاد الغوغان سورتو لا كونتوري تما نقدروا نشوفوا عندنا اون روبتور بروتال من البيض للكحل ديريكت تما ما عندناش هذاك غراديون تما ما عندناش ديغراداسيون هكذا دونك كنت هنا diminuer le donc عندنا نقدروا نادابتيو لي ريغلاج تما نادابتيو لا طونسيون تاع تاع لو كورون داخل لو تيوب راديوجين تما نادابتيو لا طونسيون تاع لو فيسو اللي يخرج ونادابتيو لانتونسيتي تاع لو كورون كيف تما نريغليو لو فيل واسمو هنا انا نريغليو في لي ريون اكس ومن بعد نقدروا نريغليو لو ميليو لوي ميم تما نديمينيو نقصوا له الكويفيسيون داتينيواسيون كي نقصوا الكويفيسيون داتينيواسيون نقدروا نزيدوا له عفايس واحد اخرين كي سون كلير زعما باش دي زيون مثلا كيما في هاد ليماج هنا انا زايدين له الانتستان واش انا زايدين له انا زايدين له دي سيل دو باريوم اون بليس لا كاليتي تسمى هنا رانا نقصنا كويفيسيون داتينيواسيون تاع هاد الانتستان ولا يبان لنا بلوز اوباك تما نقدروا نشوفوه لا هنا زدنا له الكويفيسيون داتينيواسيون ولا يبان بلوز اوباك تما نقدروا نشوفوه نقدروا نديروا العكس نقصوا له الكويفيسيون داتينيواسيون نخلوه يرجع يبان بلو كلير بلو فونسي في الكليشي تما يولي يجوز بزاف لي غيون سي سا renforcer نقدروا نديرو العكس بون هذا diminution de coefficient d'atténuation باش نديروه l'air مثلا لو بومون كي تحب دير كليشي راديو كليشي تاع التوراكس تيليتوراكس ندومونديو من المرض انه يتنفس انه يعمر البارونشيم بولمونير تاعو بالهواء علاش باسكو الهواء اكلير ما يجوز لي غايون باش نرجعوا هذيك لداخل تاع لا كافيتي كلير باسكو البارونشيم بولمونير معمر بلي زالفيول تما كي يتعمر بالهواء بزاف يولي يجوز بزاف لي غايون اكثر من اللي يكون تما لا كافيتي داخل التوراكس التيليتوراكس تما يبان لنا داخل لا كافيتي هكا تبان لنا بيضاء باش ما يبانناش كلش كحل هنا انا نقصنا له الكويفيسيون داتينيواسيون هادي كليشي اون انسبيراسيون اكسبيراسيون او غازوز تما نموديفيو لو ميليو لوي ميم هنا انا ديمينوينا نقصنا من الكويفيسيون داتينيواسيون هنا اون رونفورس لو كويفيسيون داتينيواسيون نقدروا نزيدوا لي سيل دو باريوم هنا لي ريبريزونطاسيون نزيدوا لي سيل دو باريوم كيما في هاد الانتستان تما نزيدوا لي سيل دو باريوم يولي بلوز اوباك نولو نشوفوه بلو نيتمون نقدروا نديروا دي كومبوزي يودو اي يودي في لي فيسو نجيكتيوهم في الدم هنا يولي يبانوا لنا لي فيسو بلو كليرمون نقدروا نديروا دي روبير ميتاليك في لي زو كيما نشوفوهم هنا لي روبير ميتاليك سون اوباك تما يولوا يبانوا لنا بيضاء هادي كاع باش نرونفورسيو le coefficient d'atténuation renforcer l'opacité تاع هادوك لي ميليو باش يولوا يبانوا بلو بلون في لي كليشي دوكا ندوزو لادابتاسيون دي ريغلاج واش نديرو في لادابتاسيون دي ريغلاج choix de la tension نقدروا le réglage de la tension est à la fois plus important et le plus efficace تما هو اللي يقدر يصح عنده تأثير كبير Son augmentation améliore la pénétration des rayons X, c'est le paramètre à régler le premier. Tellement augmenter le rayon, la tension تاع les rayons X, تما كل ما زادت la tension, كل ما يولوا plus pénétrants. تما تولي عندهم يولي عندهم لا فورس تاعهم تولي كبيرة أكتر تما يولوا يدوزوا أكتر في لو كور تما يبدو لنا ان meilleur contraste. نقدروا تاني نزيدو نريغليو لانتونسيتي و طون دو بوز تما المرض يطول كتر في لا بوز ولا نزيدو لانتونسيتي تاع لي ريون اكس la densité topographique est proportionnelle au produit IT donc هادي j'ai pas pu bien comprendre تاني c'est quoi la densité topographique j'ai pas pu comprendre هنا le produit تاع l'intensité et le temps de pause
Bon, je sais pas. Donc, هنا مدونا des paramètres à régler قبل ما نديرو des radiographies تاع كل بلاصة. مثلا le poumon في la face عندنا la distance من بين le poumon, le malade et le foyer حتكون 1,8 متر. عندنا la tension حتكون 135 كيلو فولت. عندنا l'intensité حتكون 250 ملي أمبير. le temps de pause حيكون 20 ملي secondes. poumon de face. دونك نبدلوهم نادابتيوهم على حساب كل اورغان انا حابين نديروه. وهذه هي على حساب كل اورغان انا حابين نديروه باش يخرج لنا ان ميور كليشي. دوكا هذه سي بون شرحناها. دوكا موديفيكاسيون. بون هنا بدينا لي موديفيكاسيون دو كونتراست وراني تلفها لي. هنا نقدروا نديروا لا موديفيكاسيون تاع ليبيسور باش نموديفيو لو كونتراست. قلنا هنا موديفينا لي بارامتر ومن بعد موديفينا الكويفيسيون داتينيواسيون تاع لي ميليو. نقدروا نموديفيو ليبيسور تاع لو كور. مثلا نقدروا نقولوا للمالاد يدير اكسبيراسيون ولا يكمبريسي يكمبريسي لورغان تاعو. مثلا يكمبريسي كرشو ولا حاجه هكا باش نقصوا نقصوا هذيك واسمها لا ديستانس اللي حيجوزها لو فيسو. دونك او ليو باش يجوز ديستانس كبيره تما يولي عندي غيمون ديفوزي كتار وكاع نرجعوه يجوز اون ديستانس شويه صغيره عليها تما ينقص لي غيمون ديفوزي تولي عندي اون ميور كاليتي. بروكوبيتوس معناتها برو لا بوزيسيون واحد يرقد على كرشو سموها لو بروكوبيتوس. العكس تاع لو ديكوبيتوس انك ترقد على ظهرك. البروكوبيتوس وعلاش باسكو ينحي لنا لو بالمون تاع الكرش تما يبقى كومبريسي الكرش. الثقل البوا تاع الكور كاع حيطيح على الكرش تما حيكومبريسي لو كور تاع البنادم. لو بالوني سي العكس انه الانسان ينفخ كرشو. دونك عندنا لا لوت كونتر لو ريونمون ديفوزي اللي قلنا عليه من قبل اللي حيخسرنا ليماج. لا لوت كونتر لو ريونمون ديفوزي نقدروا نديروها اون ايفيتون سا فورماسيون. نقدروا نديرو ديافراغم اي لوكاليزاتور. هذا ديافراغم اي لوكاليزاتور سي بيان عفايس نزيدوهم بين لو مالاد اي بين لو فيلم. تما بهذا الديافراغم ماحش يخلي لو ريونمون ديفوزي يجوز للفيلم. نقدروا نديرو لا كومبريسيون كيما قلنا من قبل باش نقصوا ليبيسور تاع لو كور. نديرو لو كومبريسيون باسكو كل ما زادت ليبيسور اللي يجوزها كل ما زاد لو ريونمون ديفوزي. ولا نديمينيو لا طونسيون تما نقصوا لا فورس تاع لي ريون اكس تاعنا. Bon, عندنا moyen évitant que la diffusée ne parvient sur la film. تما هادي هنا ما خليناش le rayonnement diffusé يتفورما. دونك هنا ما حش نخلوه يلحق للفيلم تما حنا بلوكيو له l'arrivée تاعو au film. عندنا technique de Brodel je sais pas كيش تتقرا air gap des anglo-saxons. Augmenter la distance sujet-film avec dans ce cas augmenter la distance foyer-sujet. Donc واش نديرو نزيدو la distance بين le film et le sujet. Donc هاد la distance نكبروها اكتر و en même temps نكبرو هاد la distance شغل نديرو en proportion ماشي نقربوها منا ونبعدوها منا شغل نبعدوها عليهم لي دو. علاش باسكو باش هادوك لي ريونمون ديفوزي ما يلحقوليش لا فيلم باسكو قلنا هما موان انرجيتيك على لي ريونمون نورمال تما بعدوهم باش ما يلحقوش لا فيلم. كيما مثلا في التيلي توراكس grille antidiffusante GAD, malgré leur orientation, les lames de plomb de la GAD arrêtent une partie des rayonnements diffusés, 30 à 40%, ce qui donne une image de trame gênante sur l'image. Pour effacer cette image de trame, la grille ceci est animée d'un mouvement oscillatoire perpendiculaire à l'axe des lames. C'est le principe de porteur بوكي. دونك كيفاش عندنا هنايا بين هاد لو مالاد مثلا وبين هاد لو فيلم واش حنديرو نزيدو هنايا اون لام اون غري جور جايه فيها هكا غري دو بلون. هاد لو بلون حيحبس هاد لو ريمون ديفوزي شغل حيمتصو.
بصح كون زعما نخلوها هكا حتخرج لنا هاد ليماج كون نخلوها فيكس هكا حتخرج لنا هاد ليماج في لو فيلم. حنا واش نديرولها ان موفمون اوسيلاتوار، تما تولي تفيبري، تفيبري هكا تولي ما تبانش، كي تولي تفيبري تخلي لي غيون يجوزو بزاف تسمى تولي ما تبانش. بون سي با تري افيكاس، تحبس 30 40% برك. انديكاسيون دو لا غري اونتي ديفوزون تما وين لازم نستعملوها، ولا شغل حاجه اللي تنديكي لنا لوتيليزاسيون تاع هاد لا غري. عندنا épaisseur totale traversée est supérieure à 10 cm et surface de faisceau du faisceau dépasse 10 cm. تما الفيسو تاعنا هذيك لا سيكسيون تاعو elle va dépasser 10 cm et la section traversée هذه elle va dépasser 10 cm. لازم نستعملو، بون ماشي لازم mais c'est une indication de préférence نستعملو هاد لا grille. Et la tension تكون supérieure à 70 kV. Donc, on a une image qui fait la première utilisation de la grille. On a vu كيفاش كانت تبان فوق le cliché. Mais كي تولي عندها un mouvement oscillatoire, تولي vibrer très rapidement, تولي ما تبانش فوق le cliché. Précaution d'utilisation de la grille. Centrée et perpendiculaire au rayonnement diffusé. Bonne distance de focalisation. Nécessite l'augmentation les éléments, d'augmenter les éléments. Je sais pas augmenter les éléments, ça veut dire quoi? Donc balak augmenter l'intensité, donc باش augmenter la force تاع les rayons X باش يقدروا يجوزوا la grille تاني، parce que الا كان هي شغل دير لهم barrière. نقدروا لازم نديروها centrée et perpendiculaire au rayonnement diffusé. تما مثلا فوق الكور تاع البنادم نديروها فوق شغل perpendiculaire الكور تاع البنادم، بون شغل parallèle الكور تما باش تجي perpendiculaire au rayonnement هذوك. Bonne distance de focalisation تما يكون عندنا une distance appropriée بين le corps et le film. Distance de focalisation. Donc on a lutte contre les flous. On a lutté contre les rayonnements diffusés. Donc on a une lutte contre le flou. تما باش نامéliorer l'image تاعنا أكتر، نقصوا هذوك les flous. Donc diminution des flous géométriques. Donc on va choisir un petit foyer. تما باش ما يكبرناش بزاف التصويره. Diminution de la distance sujet film. تما هاد la distance sujet film لازم نقصوها باش يخرج لنا une meilleure qualité. تقدروا توجور نعاود تسيوها بون لامب، قربوا منها لوبجي وبعدوه وشوفوا الظل تاعو كيفاش يتبدل. Augmentation de la distance foyer sujet. تما هاد la distance حنبدلوها. بون هي كل ما زادت كل ما تنقص لا كاليتي. وي كل ما زادت كل ما تنقص لا كاليتي. non العكس، la distance foyer sujet c'est bien هادي بين le foyer اللي هو le tube à rayon X et بين le sujet. كل ما زادت هاد la distance كل ما حتوغمونتي لنا la qualité d'image. كل ما la distance sujet film قلبتهم تما la distance sujet film كل ما زادت كل ما تنقص لا كاليتي. توجور جدي سيوها كاش اوبجي شوفوا الظل تاعو في الحيط ولا في الطابله ولا. بون عندنا diminution du flou cinétique. دوك هكا هذا الفلو جيومتريك سي بون انا نسينا نقصوه، دوكا نسيو نقصو لو فلو سينيتيك. لو فلو سينيتيك واش نديرو؟ قلنا لو فلو سينيتيك اي بارابور او زورغان كي بوج. دونك نديرو ابني تما نحبسو التنفس، نحبسو لي موبيليتي تما نحبسو الموفمون، نحبسو هادو لي ساك دو سابل باش نكومبريسيو كش حاجه، باش نكومبريسيو لو كون نديرو دي ساك دو سابل. ابوي سور ستاتيف. بون هادي مقدرش نفهمها تاني. diminution du temps de pause. تما تمتم نديرو الراديو تمتم باش نقصو هذيك لو فلو سينيتيك. هادي contre lutte contre la confusion des plans. قلنا قبل lutte contre la confusion des plans نقدروا ينبدلوا sur la position تاع المالاد، ينبدلوا la position تاع le foyer تاعنا تما باش نحكموه ب un triangle. زعما المالاد يكون دو بروفيل نرجعوه دو فاس ولا العكس باش نقدروا نشوفوا de plusieurs plans parce que les plans vont se superposer. Donc ندوزو l'action sur les projections coniques.
عندنا l'agrandissement direct. Pour une distance foyer-film donnée, l'agrandissement est d'autant plus grand que la distance foyer-structure est faible. قلناها هذه plusieurs fois باللي كل ما قربنا l'objet radiographie le tube rayon X ولا le foyer تاعنا يزيد l'agrandissement تاعو حيبان لنا plus grand. Téléradiographie donne à la structure une image non agrandie ou agrandie de manière négligeable. Sujet placé contre le film à une grande distance du foyer, comme un téléthorax. 2 mètres, télérachis 1 mètre 50, télécrâne 4 mètres. تما باش ندو la meilleure qualité نسموها la téléradiographie. تما نحكمو un film, on va plaquer le malade نلصقوه في هذا الفيلم و le foyer نديروه بعيد. تما هاد لا ديستانس بين فوايي سوجي حتكون كبيره، لا ديستانس سوجي فيلم حتكون منعدمه باش تخرج لنا اون ميور كاليتي ديماج. هنا مدونا تيليتوراكس 2 متر، تيليراشيس 1 متر 50، تيليكران 4 متر. ترانسفورماسيون انا دوكا ديرنيير شابيتر اللي هو ترانسفورماسيون تاع هاد ليماج راديانت اون ايماج لومينوز. ليماج لومينوز معناتها هو الكليشي اللي نشوفوه، هذاك هو ليماج لومينوز. تما كيفاش حنرجعوها هذاك الكليشي. عندنا plusieurs détecteurs existent. عندنا couple film écran de la radiographie conventionnelle، هذاك اللي خرج لنا نشوفو فيه لو كليشي، هذاك l'écran. Amplificateur de luminance dont l'image peut être filmée et numérisée. Plaque à phosphorescence rémanente. Phosphorescence rémanente, exactement. دونك هادو كيفاش نقدروا نخدموا هذاك لو كليشي راديولوجيك، باسكو لوجيكمون حنا ما نقدروش نشوفوا هكاك لا راديو، لازم لنا نرجعوها شغل تصويره اللي نقدروا نشوفوها الوي. دوكا كاليتي دو ليماج راديوغرافيك عندنا لا ريزوليوشن اون كونتراست. ريزوليوشن يعني كاليتي ديماج، كل ما تكون لا ريزوليوشن مليحه كل ما تبان لنا اون ميور كاليتي. Donc, la résolution en contraste, c'est l'aptitude à différencier deux plages de densité optique proches et surtout de différencier une structure contrastée du voile de fond ou du bruit. Donc, je m'entends. La résolution en contraste معناتها le pouvoir de différencier les différentes structures اللي عندهم un coefficient d'atténuation قريب لبعضهم، تسمى اللي شويه متشابهين. كل ما تكون عندنا une meilleure résolution حنقدروا نديفيرونسيوهم. تاني حنقدروا نديفيرونسيو هاد لا ستركتور اللي تاعنا، نقدروا نديفيرونسيوها du fond باسكو البنادم هذاك محطوط sur un fond. تما نقدروا نديفيرونسيو هذيك لي ستركتور من الفون تاعنا، نقدروا نديفيرونسيوها du voile et du bruit. Le bruit c'est bien واحد العفسه شفتها سي كو كي حوس في الانترنت جي با بو كومبروند سيتي كوا. ابري حوس في الانترنت لقيت بلي هذاك شتو التلفزيون جور كيدير هذاك لي بوين هذوك هكا شغل يولي فيه لي بوين بزاف، هذاك يسموه لو bruit. Donc la résolution c'est bien de pouvoir déterminer la structure تاعنا l'organe ou bien الحاجه اللي انا نديرو لها radiographie du fond اللي كنا دايرين فيه la radiographie et du bruit. هذاك تخبط كيفاش يقولوا ما باش شنو شغل هذاك التلفزيون كيكون فاسد يدير هذاك le bruit. عندنا la résolution spatiale, c'est l'aptitude à différencier une structure de petite taille. تما سباسيال يعني فضائيه في الفضاء، تما ديمونسيون حاجه كي تكون بزاف صغيره نقدروا نشوفوها ما تتفاساش ما تروحش كاع، هذه اسمها لا ريزوليوشن سباسيال. جيسبر كو سي كلير. دونك هنا وراونا ان تيليتوراكس نورمال مع ان تيليتوراكس فيه دي زانومالي. هنا فيه دي اوباسيتي، هادو لي اوباسيتي suite à une pneumopathie que je ne connais pas. Donc on est arrivé à la fin. J'espère que c'était utile, j'espère que c'était bien organisé, j'espère que فهمتوني. C'est ça l'intérêt. Et à la fin نقول لكم اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.